مساء الخير واهلا بيكم. انا محمد رأفت وده بودكاست جاسوس الملعب. غبت شويه الفتره اللي فاتت بعد حلقه اسلام مهدي اللي بوجه له التحيه وبشكره على الحلقه الجميله وردود الافعال بتاعتكم. ما كانش ينفع ان انتخابات النادي الاهلي تكون على الابواب. خلاص احنا بنتكلم ان الانتخابات كمان اسبوع تقريبا يعني او 10 ايام. فكان لازم نتكلم حتى وإن كان لم يكن هناك انتخابات أو لن يكون هناك انتخابات، لأن القائمة نازلة لوحدها ومنافس وحيد نازل على مقعد فوق السن خارج القائمة فردي. فطبعا القائمة كلها بتاعت الكابتن محمود الخطيب هتكسب. فاحنا عايزين نتكلم أصلا هو ليه محمود الخطيب هو اللي يبقى رئيس النادي الأهلي، وليه التمسك الشديد ده من الجمهور لما أعلن إن هو بيعتذر عن إن هو ينزل فترة جديدة. قصص كتير حصلت في موضوع انتخابات النادي الاهلي ومين نازل ومين مش نازل، وخناقه وصل حسام غالي وصل سيد عبد الحفيظ وصل ياسين منصور، هينزل رئيس لا مش هينزل رئيس. قصص كتير جدا. فهنرجع بيها سرد كده بقى من ورا شويه. هو كان لازم يكون معايا حد هو الساخر. هو مش اول مره يجي معايا بصراحه، هو دي تاني مره. ولكن هو راجل اهلاوي بجد، معاه تاريخ في النادي الاهلي، حافظ حاجات حصلت في تاريخ النادي الاهلي من زمان. من زمان هو اكبر مني شويه فحضر حاجات اكتر مني كمان للنادي الاهلي. فمعايا ومعاكم النهارده صديقي المدرج الجديد تامر بهاء. ازيك يا تامر؟ ازيك يا محمد. اخبارك ايه؟ انت اخبارك، انت عامل منورني. ايه؟ لا والله ده انا اللي دايما بتبسط لما بكون معاك، والله ده شرف ليا سواء وانا بقى في مبسوط. المدرج مع بعض او هنا في البودكاست. جماعة انا وتامر رحنا اول ماتش في الدوري النهارده السنه دي للنادي الاهلي، كان الاهلي ومودرن. فروحنا فالاهلي اتعادل طبعا 2-2. فتامر قال لي بص استنى قبل ما اقول احنا لك، انت فاكر وانت داخل انت جاي بتقول لي انا جاي اشوف الاهلي النهارده هو بيكسب 5؟ انا جاي بقول له بقى انا جاي انا نازل السنه دي بقول انا هكسب 3-4 كل ماتش. ايام ما كان لسه في ثقه في مستر ريبيرو. ايام ما كان لسه في قعدت ثقه. جنب تامر قال لي لا بص انا اصلا قلقان من الماتش. بعد ما خلص الماتش قال لي انا شايف ان احنا ممكن ما نروحش يا الماتشات ريت تاني مع نتفرق. بعض نتفرق. زي ما فرحنا كده ماتش المدرج. الاهلي والزمالك واحنا مش عارفين ايه اللي هيحصل. فلقينا جون بيخش قاعدين انا وتامر اللي هو شكلنا فعلا مش هنيجي احنا مش تاني مع هنعرف بعض. ننزل لنفسنا صوره في الاستاد ولا ايه؟ بس الحمد لله كسبنا. عدت على خير. الحمد لله. تامر، انتخابات النادي الاهلي امم تقريبا السنه دي ما فيهاش انتخابات. كابتن محمود الخطيب نازل بقائمته. بس عايزين نرجع اكيد في اسباب للي بيحصل دلوقتي. امم هو ايه اللي حصل زمان وصلنا للمرحله اللي احنا فيها دي اوكي. ورجعنا لعصر ان النادي الاهلي بقى هو اللي هو عصر الغابه زي ما كنا بنقول في ايوه. فتره. ان احنا بقينا عصر الغابه وبقى لا غنى عن الكابتن محمود الخطيب لانه لازم يكون على راس اداره امم النادي الاهلي. وايه اللي حصل من زمان من ساعة لما مشي مجلس الكابتن حسن حمدي. امم فالاهلي عدى بسنين عجاف شوية كده، ايوه شوية تخبط إداري ووجوه جديدة، المهندس محمود طاهر طبعا، ويعني شوية حاجات كده حصلت في الفترة دي وإلى أن أتى الكابتن محمود الخطيب وابتدى النادي الأهلي في يرجع تاني هي تاريخيا طول عمرها مم. انتخابات الاهلي بتبقى دايما شبه محسومه. مم. يعني هي المره دي محسومه فعليا عشان ما فيش حد تاني مترشح على المنصب، لكن قبل كده كان ممكن يبقى ساعات في اسامي مترشحه، بس انت مم. عارف ان الانتخابات محسومه، يعني سواء للمايسترو صالح سليم او لا، كابتن وزير حسن الدفاع بقى حمدي كابتن حسن حسن حمدي حمدي. بالظبط. لكن ودلوقتي بقت مع كابتن محمود محمود الخطيب. الخطيب. هي يمكن انتخابات 2013 و2017 هي الانتخابات الوحيده يمكن في تاريخ الاهلي اللي كان فيها اتنين متنافسين، صح. التنافس فيها على اشده يعني. مظبوط. طبعا انتخابات 2017 كانت انتخابات تاريخيه، يعني 2017 هتبقى اللي هي كانت مهندس كابتن محمود محمود الخطيب طاهر قدام المهندس وكابتن محمود محمود طاهر. طاهر. انتخابات 2013 كانت هي فيها تنافس وما انتش عارف او الناس مش عارفه مين اللي مم. هيكسب، ولكنها كانت انتخابات صادمه في حاجات كتير، صادمه لشريحه كبيره من الناس وانا منهم، ان مجلس كابتن حسن حمدي ومحمود الخطيب ومجلس الانجازات مم. هيغادر باكمله النادي الاهلي، طبقا لان كان وقتها في بند الثمان بند سنين 8 سنين بتنفذ من قانون الرياضه. وفي نفس الوقت انت عارف ان في هيكل جديد كله جاي يحكم النادي الاهلي، والاول مره هيبقى رئيس الاهلي مش من قطاع الكوره، مش من لاعبي الكوره، صح. بعد ما كان دي فتره حقيقة. طويله حسن حمدي وصالح سليم. فكانت انتخابات، وكمان كان وقتها
البلد كانت فيها احداث سياسيه كتير قوي، كانت مخليه الناس تركيزها مش قوي. عشان كده بقول انتخابات 2017 كان صداها اقوى بكتير يعني. كانت انتخابات رئاسيه دي كانت ده أنا هقول انتخابات لك بقى فيها بقى بجد حاجات يعني. انا كنت حاضرها بقى ايوه لايف دي صح، بقى، انا انت كنت هقول في لك المطبخ. كنت في المطبخ وهقول لك بقى على موقف فيها يعني. البدايه طبعا يعتبر 2013 هي بدايه التغيير، هي مم. بدايه الاختلافات اللي ادت اللي احنا فيه انت دلوقتي. رايك ان بند ال8 سنين ده كان طريقه تطبيقه كانت صح في وقتها، ولا هو كان مجرد عند من الكابتن طاهر ابو زيد؟ بص، هو في الاصل يعني قبل ما احلل هو عند ولا مش عند، هو بالنسبه لي بند ملوش منطق. يعني انا بشوف ان الانديه في النهايه هي ملك جمعياتها العموميه. صح. يعني انا متفاهم جدا ان ممكن في بعض المناصب تحس ان ممكن المسؤول لو قعد اكتر من كده لا ندي الفرصه لحد تاني. انا يعني متفاهمها، مم. ولكني غير متقبلها في الانديه. النادي في الاخر اعضاء هم اللي بيقرروا، يعني هم اللي شايفين النهارده مين اللي يقدر يكمل المسيره اللي ابتداها او لا. صح. وغير كمان ان البند هو المشكله مش في قصه رئيس النادي، ان انت النهارده في ناس شغاله مع بعض بقالهم سنين، مره واحده بتقول لهم كلهم اتفضلوا وهيجي ناس تانية اماكنكم. يعني صح. حتى مش مثلا بعض المناصب هيجي ناس يورثوها لناس تانية او كده. خليني اقول لك حاجه، يعني انا عضو في احد الانديه مم. الغير جماهيريه، هو نادي اجتماعي. تمام. وبالمناسبه يعني هو يكاد يكون النادي الوحيد تقريبا اللي بند ال8 سنين ده اتطبق عليه زيه زي النادي الاهلي في الوقت ده. اوكي. يعني هو النادي الوحيد تقريبا اللي اتضر ايوه في القصه دي مم. بشهاده كل اعضاء الجمعيه العموميه في النادي ده. طبعا لا، حصل دروب شديد جدا جدا، لان كان في برضه مجلس مستقر بيحكم، اللي هو نادي بقول لك اجتماعي. في طبعا انشطه رياضيه، في أنشطة ولكنه غير رياضية. نادي جماهيري. مم. ومع ذلك كم طبعا اضرار كبيره جدا في الهيكله الاداريه اللي مشت النادي لحد دلوقتي. اظن ان في بعض الحاجات لسه ممكن تكون الناس حاسه ان بيدفع ثمنها بسبب ان حصل فعلا. تغيير كتير جدا، وبقت ناس تخش من قوائم مختلفه وان كان في ناس ما بقى لهم ماسكين النادي بقى لهم فوق 15 سنه، هم الادرى بكل شؤونه، كلهم اتقال لهم شكرا واخرجوا بره. أوكي. فبالنسبه لي هو من الاول، عارف يا محمد، انا مش فاهم المنطق بتاعه، كون انه في الاخر يكاد يكون ما تطبقش غير على النادي الاهلي، اكيد يثير الشك جوايا. يعني انا النهارده بس انا عشان طبعا يعني احنا برضو بنتكلم قدام كاميرا، والواحد بيبقى الكلام عنده بحساب، فانت ما تقدرش تلقي اتهامات كده صح. بدون ادله، ولكنه هو مثير للشك. يعني طبعا. هو مثير للشك جدا بالنسبه لي. يعني ليه النهارده اتطبق في الوقت ده، وكان معروف ان تقريبا يكاد يكون النادي الاهلي هو الوحيد اللي هيسري عليه البند. بالنسبه لي كانت مفاجاه من اكتر المفاجآت السيئه في تاريخ مشوار تشجيعي مع الاهلي، اللي انت قلت ان هو من زمان بقاله كتير. ان فجاه هلاقي مره واحده المجلس الفتره الذهبيه الجلد بيتغير فجاه، كلهم هيتغيروا مره واحده. انت عارف جوه النادي الاهلي في وقتها كنت اعرف يعني بعض الاصدقاء القريبين شويه ان كله كان مستني ان بعد رحيل كابتن حسن حمدي على طول كابتن محمود الخطيب بيبو بقى يتولى الدفع جاي على طول ما فيهاش. ولذلك بقى هي دي النقطه اللي انت بتتكلم فيها فعلا، اللي هو موضوع الشك اللي زاد عندك. انت طلعت البند على كل الناس اللي في المجلس، يعني بأعضاء مجلس إدارة، بأعضاء تحت السن، بأمين صندوق، بنائب، برئيس، بكله. أيوة. انت ذهبت خدت الشله خلي بالك كلها. انا بشوف ان الفتره دي هي عملت فجوه جماهيريه كبيره جدا بين قطاع كبير جدا من الجماهير وبين كابتن طاهر ابو زيد. طبعا. يعني خلينا نكون صراحه جدا، انا واحد من الناس اللي كنت بعشق كابتن طاهر ابو زيد. اوكي. كنت بحبه حب غير طبيعي. كله بيقول اللي اتفرج على خلي طاهر بالك أبو زيد يعني انا طبعا بعشق محمود الخطيب، كابتن محمود الخطيب. بس انا فعليا حتى ما لحقتش اتفرج على بيبو. انا يعني يا دوبك بوعى وانا طفل صغير مع اعتزاله. لكن انا بقى لحقت كابتن طاهر ابو زيد، انا اتفرجت عليه، عاصرته حوالي 3-4 يعني طبعا ما لحقتوش في البيك برضو بتاعه في عزه فتره الثمانينات، ولكن انا على الاقل اتوجعت جدا برحيله. يعني انا من الناس اللي حضروا حتى كمان مشيانه من الاهلي واتاثرت جدا طبعا بالقصه وقتها لما كان هو فعلا هيمشي وهيروح الاسماعيلي وما قدرش ولف ورجع والكلام ده. احنا كنا مصدقينه جدا لانه احنا عارفين قد ايه طاهر ابو زيد بيحب الاهلي، وشايفين لحد اخر وقت بينزل في مباراه نهائي كاس مصر بيكسب الاهلي، وبعد كده بيتقال له ده الكلام ده كان سنه 92 وحصل اللي هو ساعتها بيسموها مذبحه الكبار، اللي هو رحل فيها طاهر ابو زيد وحماده صدقي ومحمود صالح وعلاء ميهوب، الاربعه الكبار اللي اتخذ قرار برحيلهم. تمام. فلا كان لحد الفتره دي كان له مكانه كبيره جدا وحب غير طبيعي
من بعدها طبعا لا ده اختلف لاني شفت تدخل. فارجع واقول في الاول في الاخر مش جاي احكم نوايا ولا جاي نقول ما في ظهر القرارات دي كان ايه، ولكن شفت ان في الاخر تدخل ما حصل ادى لتعطيل المسيره في الاهلي. ولاني بشوف ان الاهلي مسيرته اتعطلت فتره كبيره بسبب التغيير اللي حصل في 2013 او بدايه بقى الكلام عن الانتخابات لان هي اتعطلت. خلي بالك من الواضح ان كان حتى من قبلها لما الكابتن طاهر ابو زيد لما كان بيطلع في اي لقاء تلفزيوني او حاجه دايما تحس ان هو انا شايل من الناس دي يعني دايما تصريحاته كانت كده ممكن فهي شوية. دي كانت برضو النقطه دي. ده كان غريب بقى على الاهلي ان حد من زي طاهر ابو زيد برضو نجم من النادي الاهلي وزمايل بقى مع الناس دي وكل حاجه، فانت تطلع برضو تبقى بتهاجم. فده اللي كان غريب وقتها يعني. على مدار السنين بعد كده شفنا كذا نموذج دون ذكر اسماء يعني تحس ان فيهم بعض استشعار الغيره شويه من نجاح واسطوريه كابتن محمود الخطيب يعني. خلي بالك برضو هو كان نجم فوق العاده. صح. هو كان نجم، هو كان بطل شعبي يعني هو أيوة. بطل شعبي يعني بجد. ولكن هم برضو كانوا كلهم لعيبه كوره جامدين قوي وكان عندهم شعبيه كبيره قوي. يمكن الله برضو في الاخر برضو الواحد عمره ما يلقي اتهامات كده، ولكن ساعات كتير طبعا بعض الجيل ده انا بستشعر فيهم غيره من نجاحات كابتن محمود الخطيب، لان هو كملها بعد الكوره في نجاحات اداريه والجماهيريه والشعبيه بتاعته كملت لاجيال ما شافوهوش. صح. يعني بقت اجيال صغيرين النهارده هو البطل الشعبي عندهم مع ان هم ما شافوهوش في الوقت اللي فيه زملائه اللي هم القدامى دول خلاص النجوميه طبعا انطفت عشان الاجيال الجديده ما اتفرجتش عليهم. صح. يعني جه المهندس محمود طاهر وطبعا احنا ايا كان احنا بنتكلم احنا بنكن كل الاحترام لمهندس محمود طاهر، هو راجل محترم جدا وانا يعني شفته من قريب يعني من في النادي ساعه الانتخابات دي وساعه انتخابات 2019 راجل محترم جدا. ولكن احنا بنتكلم على حاجات اللي هي في كتاب النادي الاهلي. ايه الحاجات مثلا اللي خلت المهندس محمود طاهر ما يكملش مدته او ان هو يعني الجمهور شويه ما يكونش راضي عن فترته او كده؟ فهنتكلم بقى في الموضوع ده دلوقتي. المهندس محمود طاهر جه 2014 بعد ما كسب بقيمته كامله امام الاستاذ ابراهيم المعلم. مظبوط. وكانت قائمه الاستاذ ابراهيم المعلم على فكره الناس مش فاكره كان فيها الاستاذ طارق قنديل اللي هو عضو مجلس الاداره دلوقتي. صح. وكان فيها محرم الراغب وكان فيها جرحي محمد الجرحي وكان فيها سراج بالظبط. جرحي وسراج كانوا تحت السن معاه. فكان فيها ناس وكانت هي القائمه المدعومه من المجلس القديم. اقول سر قول. ما كانتش مدعومه من كله. انت عارف مش يعني مش لازم. طب انا هقول لك حاجه انا بشوف ان برغم الشعبيه الكبيره جدا هقول الاداره اللي هي اداره الجيل الذهبي اداره حسن حمدي والخطيب، بس انا بشوف ان يمكن دعمهم للقائمه دي اضرها ما فادهاش. هقول لك مهندس محمود طاهر كان يعني خلي بالك انا من قبل الانتخابات دي انا مش عضو بالمناسبه، انا مش عضو جمعيه عموميه في الاهلي، لكن عارف ناس كتيره جدا وببقى دايما متابع للاخبار. يعني كنت عارف ان مهندس محمود طاهر لا حركته على الارض هو والحمله بتاعته انا كنت عارف ان هو اللي هيكسب او قائمته هي كله كان عارف هي اللي هتكسب. اعتقد ان ناس كتيره كانت حاسه ان قائمه الاستاذ ابراهيم المعلم، طبعا الاستاذ ابراهيم المعلم عشان برضو الناس اللي مش او مش عارفين الاجيال الصغيرين يعني هو قامه كبيره جدا اصلا جوه النادي الاهلي او بره النادي الاهلي. يعني هو اصلا وهو كان وقتها لو انا متذكر كان رئيس اتحاد الناشرين العرب ورئيس مؤسسه الشروق وكان عضو في اتحاد الناشرين الدولي. صح. وهو والاهم بقى جوه الاهلي ان هو برضو كان امين صندوق، وكان في اخر فتره الكابتن حسن حمدي قبل مجلس 2004 كان هو نائب الرئيس اللي قعد سنه او سنتين مع الكابتن حسن حمدي. لو انا متذكر. تمام. وطبعا الاهم من كل ده ان هو كان هو رئيس لجنه المئويه للناس اللي ناسيه برضو 2007 هو كان رئيس لجنه اداره الملف المئويه. وحاجه تانية كمان هو كان مع الكابتن صالح سليم في كذا حاجه. ايوه بس هو المهندس محمود طاهر برضو كان مع الكابتن صالح سليم من 96. يعني قصدي كان معاه كمان في حاجات وهو ملوش صفه داخل النادي، يعني كان معاه في حاجات بياخد رايه تقريبا. يعني ده اللي انا عرفته يعني. لا وعلى فكره وهو يشهد له يعني بحكي بالذات قصه المئويه دي كانت خطيره. كان فيها طبعا لو تفتكر ماتش برشلونه وماتش بنفيكا كاس العالم للانديه لكره اليد. صح. واحتفالات على مدار سنه كامله في المحافظات. صح. فهو كان لا الاهلي ما اظنش ان في اي نادي تاني لما هيعدي عليه 100 سنه هيعرف يعمل
الاحتفاليه الحاجات دي. بالشكل اللي طلعه المهندس صح. استاذ ابراهيم المعلم. دي حقيقه. لكن هرجع بقى لحته ان انا حسيت ان في ناس كتيره وقتها كانت شايفه ان انتوا كقايمه انتوا ما كنتوش جاهزين اصلا ان انتوا تنزلوا انتخابات. هي دي حقيقه. انتوا مجرد اللي هو المجلس القديم عايز يفضل له رجل موجوده جوه النادي فبيدعمكم او ان هو معاكم عشان الناس دي تفضل موجود. يعني في الصوره بشكل او باخر بتساعد النادي عن طريق ناس مقربين ليهم هم اللي في المناصب يعني. لكن اللي كان عن قرب يعني متابع الاوضاع كان عارف ان لا قائمه المهندس محمود طاهر اقوى بكتير وشغاله وكانها كانت جاهزه للحظه دي اكتر بكتير من قائمه استاذ ابراهيم المعلم. وده كان باين جدا جوه الافرع وبالذات فرع كان وقتها ما كانش فيه غير مدينه نصر والجزيره بس. كان باين جدا في مدينه نصر صح جدا ان المهندس محمود طاهر جاب يعني حتى الاصوات كلها اللي خدها اغلبيتها هي مدينه نصر. لان الجزيره دول الاعضاء القدام شويه فدول اللي هم تبع المدرسه بتاعت بقى صالح سليم حسن حمدي خد بقى المدرسه دي كلها. المهندس محمود طاهر جه على مدينه نصر اشتغل عليها صح جدا وقدر يكسب بفرق كمان على المهندس ابراهيم المعلم فرق كبير حوالي 7000 صوت يمكن او حاجه كده وكسب فعلا. وكان معاه بالمناسبه برضو الدكتور مهند مجدي اللي هو اللي هو في المجلس حاليا يعني لحد بس الانتخابات ما تخلص جه المهندس محمود طاهر فاتقال مهندس محمود طاهر ده رجل اعمال فهتلاقي بقى صرف من نوع مختلف زي اي بقى جمهور لما بيجي راجل اعمال يلا هتجيب مين صفقات بقى صوره غلط خالص لفكره اي راجل اعمال بيجي فانت محتاج يلا تفتح الخزنه يا معلم وهتصرف. فجه المهندس محمود طاهر ولكن في حاجات حصلت كتير في الفتره دي. الفتره دي ما كملتش لو تفتكر لخطأ إداري في التصويت على اللائحة وقعدوا فترة بالتعيين في قبل الرحيل. بس الفترة ما كانتش مميزة بالنسبة لجمهور النادي الأهلي وكان على طول في اعتراضات على المهندس محمود طاهر ومنها طبعا لقطات كتير حصلت داخل الصالات وبره الصالات وجمهور ومش جمهور ومش عارف ايه اللي حصل في الفترة دي بقى. ممكن نفكر الناس بالأحداث. احنا عايزين نوصل في الاخر للناس كانت بتقول ان لازم محمود الخطيب يرجع بقى او محمود الخطيب يجي دلوقتي بقى خلاص. طيب انا برضو نقطة توضيحية في بداية الحديث عشان خاطر هرجع اقول تاني انا مش عضو جمعية عمومية في الاهلي. فبالتالي هيبقى دايما كلامي اكتر رايح في اتجاه مشجع الكورة. بالمناسبة انا لو عضو جمعية عمومية في الاهلي هيفضل برضو 90% مما يشغلني هو اكيد الكورة. خلينا نتكلم بصراحه صح. الاهلي كيان الكوره شئنا ام ابينا اكبر بكتير من كيان الاهلي النادي الرياضه البدنيه او النادي الاجتماعي او ايا كان. مظبوط صح. يبقى فكرني اقول لك حاجه على الموضوع ده في انتخابات 2017 ماشي. موضوع اللي هو مشجع الكوره والعضو الجمعيه العموميه. طيب ماشي. طبعا خليني اقول لك حاجه برضو في جزء كده عاطفي جوايا ان انا زي ما بقول كده كان طول عمري بشوف ان الاهلي يحكمه اساطيره. كان جوايا حته كده يعني اتكسرت شويه بان دلوقتي طبعا كامل الاحترام للمهندس محمود طاهر. بالنسبه للمهندس محمود طاهر زي ما احنا قلنا هو قعد 8 سنين كامله مع المايسترو صالح سليم 96 ل 2004 4 سنين بالتعيين و4 سنين بالانتخاب صح. يعني فهو لا انا بتكلم على فكره اسطوره الكوره. انا واحد من الناس يا محمد اللي من مدرسه ان رئيس الاهلي دايما يحكمه اسطوره من او لاعب كوره. طبعا لاعب كوره لازم يكون بيتدرج في المناصب الاداريه عشان بس ما تاخدش الكلام في معنى تاني. ولكن اللي بقصده اني بشوف منصب رئيس الاهلي محتاج حد يكون بيستمد شعبيته وقوته من حاجه تانية غير المنصب. يعني من حب الجمهور وكده. يوم ما النهارده انا بشوف ان النهارده بالذات في ظروف كتيره جدا مستجدات بتحصل على الرياضه وعلى الكوره. رئيس الاهلي لما يقعد في اي ترابيزه مفاوضات لما يقعد وهو بيمثل الاهلي انا عايز حد حاسس بقيمه الاهلي اكتر بكتير من غير المنصب. لا ده انا الجمهور ده هو اللي عمل مني. انا بشوف ده فده كان بس. ولكن هنقول في الاخر ده جزء عاطفي عشان ما بقاش بنحكم بس من النظره العاطفيه دي. بشكل عملي انا كنت بشوف في الفتره دي بكل صراحه مش هجمل في الكلام كنت بحس الاهلي فيها ضعيف في كذا اتجاه عشان برضه اوضح الكلام اكتر. كنت بحس الاهلي ضعيف اعلاميا بمعنى اني كنت الاول مره بشوف الاهلي كانه غير محمي اعلاميا. الاهلي بيتهاجم من مسؤولين من رؤساء انديه بيتهاجم من اعلاميين. حتى الاهلي ساعتها يعني هنقول اكبر اعلامي اهلاوي كابتن احمد شوبير هو حتى ما كانش على وفاق قوي مع المجلس ده. فما تحسوش ان هو كان هو نفسه مرتدي توب الدفاع بقى عن الاهلي بالشكل اللي هو بيبقى فيه دلوقتي. طبعا كابتن شوبير دايما بيدافع عن كيان الاهلي طبعا. بس اللي بقصده لا الاهلي وقتها كنت بحس ان اي اخبار جوه النادي بتتسرب. الاهلي بيتهاجم وبيبقى على المشاع
ما حدش مم. ما فيش حد بيحمي الاهلي. كان لينا كلنا تحفظات كبيره على ان حتى المنظومه الاعلاميه في الاهلي كان فيها بعض الاشخاص ما لناش يعني كامل الاحترام لاشخاصهم، ولكن حتى احنا عارفين ان انتماءاتهم مش اهلاويه. هي ليه الناس ده دي ظهرت بعد كده؟ اه بعد هي كده الناس بقى دي ازاي موجوده مم. وليها دور في المنظومه الاعلاميه بتاعت الاهلي. صح. فكنت بحس الاهلي ضعيف، الاهلي ممكن يتهاجم ويتجرح فيه ومش محمي زي دلوقتي. ومش برغم ان وقتها السوشيال ميديا ما كانتش بعشر القوه بتاعت السوشيال ميديا دلوقتي، وبرغم ان وقتها هرجع وهقول كان معظم الجموع الشعب لسه متأثرة بأحداث سياسية كانت حاصلة، متغيرات كبيرة جدا في البلد حاصلة في السنين اللي قبلها، صح. فتركيزها مع الكورة ومع الرياضة بشكل عام ما كانش مش زي قد كده. دلوقتي. صح. وكانت الكورة حتى بدون جمهور، صح. وكان الدوري ما بين بقى في الاول بتلعب في دوري بيتلعب مجموعتين وبتلعب في واتلغى في مره والساعه 2 الظهر في الجونه، والناس مش مهتمه خالص. صح. لا كان في كميه ناس انصرفت عن ولا الكوره، اعلانات ولا حضور جمهور. وانت طبعا فاكر كمان بعد احداث مذبحه بورسعيد في ناس كتير انصرفوا عن الكوره. فاللي عايز اقوله صح. ان الضغوط بشكل عام ما كانتش زي دلوقتي، وبالرغم من كده كان الاهلي عرضه اكتر للهجوم وللتجريح وللاساءه اكتر من دلوقتي. صح. فكنت ما كنتش متعود احس ان الاهلي ضعيف بالشكل ده. كنت بصراحه بدات احس ان الاهلي حتى شويه ضعيف على مستوى مسؤوليه. يعني كان لاول مره اشوف النهارده ان رئيس النادي الاهلي ممكن يتعرض لاساءه او تجريح مثلا من رئيس نادي منافس او من حد وما احسش ان هو خد موقف. يعني انا لازلت بتضايق جدا ان انا كنت بحس ان هو كان رئيس نادي الزمالك وقتها كان كتير يعني يبقى في شويه تطاول او في شويه كلام ممكن يكون في اساءه لشخص رئيس النادي الاهلي. وبعد كده شفتهم في لقاء السوبر المصري وهو حتى ما كانش مثلا اعلن ان في صلح رسمي حصل او ان عوده العلاقه، ولقيت عادي جدا بيسلم عليه وواقفين وبيتبادلوا الاعناق. انا هنا مش بتكلم بقى على شخص مهندس محمود طاهر، انا هنا بتكلم على الشخص اللي متولي منصب رئيس الاهلي. مش المفروض ان حاجه زي كده انا اشوف انها عاديه لو انت حسيت ان في تجاوز حصل من مسؤول تاني. على ناحيه تانية كنت بلاقي الاهلي على مستوى الكوره بقى، ده الاهلي بشوفه بيروح يتفق مع لعيبه وبيخلص معاهم، ولاقي في الاخر مبدئيا الاهلي كان وقتها في الفتره دي علاقته برؤساء الانديه التانية كلها سيئه جدا. الرؤساء الانديه كلها بتحس ان هم كلهم على وفاق مع نادي الزمالك. الاقي النهارده كابتن علاء عبد الصادق بيخلص صفقه ثلاثيه مع اتحاد الشرطه للناس اللي ناسيه، كان خالد قمر دويدار معروف يوسف. ولاقي ان بعد كده بالاوردر بلاقي اللعيبه ثلاثه في الزمالك، الثلاثه موجودين في الزمالك وكلهم وايمن حفني وقبلهم ايمن حفني الطلائع. وعلى فكره صح. ونفس الموضوع اتكرر مع طارق حامد في سموحه. صح. طارق حامد صح. اللي هو احنا بقينا على فكره انا مش كلام واحد اهلاوي والله، بس انا مقتنع اي لعيب في مصر هتقول له اهلي وزمالك هو يختار الاهلي. يعني صح. انا دي كلمه بقولها ومش بقولها فتوانه ولا بلطجه ولا، بس ظروف الاهلي وانجازات الاهلي وشعبيه أكتر. الاهلي خاصه في ال20-30 سنه الاخيره بقت بتخلي حتى معظم الاجيال الجديده كلها بما فيهم اللعيبه اللي في الاصل انتماءاتهم زملكاويه بيفضلوا يروحوا الاهلي. فاهم قصدي؟ فنلاقي مره واحده اللعيبه بقت الاهلي مش بس بيفضلوا الزمالك عليه، ده الاهلي بيبقى خلص معاهم وينزل صور، ده صور بتتسرب في الاول اللي كنا احنا بنعمله في الناس هيطلع علينا ولا ايه اللي هو ايه اللي بيحصل. لا ده اللي كان الاهلي بيعمله. لا يا محمد حسن حمدي برضه. انا قصدي احنا كنا عدينا ده. انا مش بتكلم في ان انت النهارده فتره حسن حمدي في لعيب مثلا شريف عبد الفضيل في جده في صراع وانت بتحسمه. لكن لا احنا كنا ساعتها احنا مش بنحسمه، احنا كنا بنبقى خلصنا معاهم رسميا وبيروح الناحيه وفي بقى عقود بتتقطع وفي عقود. لا ده قصه ثانيه خالص. صح. انا مش بتكلم على فكره الصراع على لاعب والزمالك ياخده، لا انا بتكلم على بالذات على قصه اتحاد الشرطه دي. الموضوع كان انتهى مع كل حاجه. دي كانت حاجه برضو مضايقاني جدا، ليه الاهلي ضعيف كده اصبح ومفيش. ودي كانت ساعه المشكله لما قال لك هنطلع عقد مؤمن زكريا، فقال لك طب احنا هنطلع عقد ده وهنوقف ده وازمه احمد الشيخ برضو لا يعني فكنت بدات احس الاهلي بدا يفقد جزء كبير من هيمنته. ولو هستخدم مصطلح ضعيف اللي انا بدات بيه، لا هو الاهلي في الاخر كان ضعيف حرفيا بقى. يعني هنتكلم على مستوى الكوره بقى، بدايه اللي هم ال4 سنين بتوع المهندس محمود طاهر. اول سنه دي كانت كارثه. انا فجاه لقيت الاهلي طبعا كل الاحترام للعيبه اللي هنقولهم عشان بس لو ما حدش يفتكر ان انا عايز ازم في حد منهم، بس في الاخر هي امكانيات. الاهلي انا فجاه مره واحده لقيت القوام بتاعه بيعمل صفقه ثلاثيه مع المقاولين، محمد رزق وباسم علي ومحمد فاروق.
على فكره هو كل واحد منهم ممكن في وقت من الاوقات في البيك بتاعه كان يلعب في الاهلي، بس ان انا مره واحده بجيب الثلاثه الاهلي في مستواهم وقتها اساسيين، غريبه جدا. راحوا اساسيين. عد بقى ساعتها كان في اسلام رشدي، لؤي وائل، شريف حازم، صلاح الدين سعيدو، حسين السيد، بيتر ابن بوي، لاعب الفاز هندريك هيكل البرازيلي الالماني. انت اصلا اول ما تسمع برازيلي الماني دي تقول انت هتبقى قدام اسطوره. يعني تخيل لما البرازيل تجتمع مع المانيا هتشوف لعيب عامل ازاي. اصلا ايه اللي يخلي البرازيل تجتمع مع المانيا اصلا؟ ده ممكن تحصل حرب بسبب مستواك يا ابني. اجتمعوا ايه؟ ده برازيلي الماني. الاول كارثه اللي في الاخر بعد المردود الضعيف اللي قدمه ده اللعيب الوحيد اللي كسب قضيه علينا. يعني ده كمان اللعيب الوحيد تاريخيا اللي كسب قضيه على الاهلي، هندريك ده. الاهلي لا، الاهلي ضعيف فعلا في الكوره، الفرقه وحشه جدا. لما مره الاهلي بيكسب الزمالك 1-0 بأون جول، طالعين طايرين السما عشان احنا كنا داخلين الماتش برمضان صبحي ال 17 سنه وكريم بامبو 18 سنه، كان تريزيجيه. هو ليه اصلا يعني بغض النظر ان هم كانوا ساعتها مواهب بروميسنج جدا، هو انا ليه ابقى مضطر اصلا اخش ماتش قمه الفريق بتاعي قوامه لعيبه عندها 17 و18 سنه. وكان في برضه مش هنسى كان في ماتش اهلي وزمالك 1-1 في الدفاع الجوي، كان اللي واقف فيه جون مسعد عوض. كان حاجه ما كانش بيصد بايده، كان على طول بيصد برجله، كان عايز يصد برجله بجد. فرقه يعني ما اعرفش. احنا كان في شويه لعيبه اعتمدنا عليها في الفتره دي اللي هم اللعيبه اللي فيها من ريحه النادي الاهلي، اللي هو وليد سليمان، عماد متعب، حسام عاشور، حسام غالي، الناس دي بواقي الجيل جيل العظماء. صح، هي دي. فكان فتره كانت صعبه جدا، ومرورا كمان بمشاكل مع الجمهور بقى يعني. ده بعيدا عن مستوى الكوره في اول سنه، ان بعد كده احقاقا للحق يعني انت عملت صفقات عاشت معاك. ده حقيقي يعني المهندس محمود طاهر عمل صفقات عاشت عشان الناس برضو لا هو المهندس محمود طاهر يحسب له بصراحه بقى ان هو عمل ابجريد لتعاقدات الاجانب في الاهلي. صح، تعاقدات الاجانب في الاهلي قبل المهندس محمود طاهر حاجه تاريخيا بما فيها اللعيبه اللي تألقت. يعني في فرق بين ان انت حتى النهارده جبت قبل كده احمد فيليكس وتألق، جبت فلافيو او تألق، جبت جيلبرتو، هما كلهم في الاخر لعيبه اتجابت من ادغال افريقيا باثمان قليله قصاد كل لعيب وصل للمستوى ده وتألق. في العشرات ما تألقوش. ما كنت بتجيب برضو يوسف يعقوب وجورج ارثر وتبنسوتو واسحاق او يا ما جبت اجانب وفشلوا يعني. لكن مره واحده لما الاقي مستوى تعاقدات الاجانب في الاهلي، مليك ايفونا صفقه ب$2.5 مليون او $2 مليون، جونيور اجاييه اتجاب برضه ب$2.5 مليون، علي معلول طبعا معشوق الجماهير والصفقه التاريخيه اللي عاشت معانا، جون انتوي ووليد ازارو وجون انتوي طبعا برضه لما جون انتوي في الاول لا طبعا انا بحسب له لحد دلوقتي ان من بعدها بقى اصبح الاهلي طبعا هو الاهلي من ساعتها عمل ابجريد في مستوى الاجانب، انه بقى بيروح لكاتيجوري النهارده بيدفع فيه. بقينا دلوقتي ساعات بندفع وبرضه بنجيب لعيبه بتوقعنا يعني هو احنا خدنا من الابجريد ده دلوقتي الدفع بس لكن لا طبعا يحسب لا هو عامه المهندس محمود طاهر في الفتره الاخيره اخر سنه ونص او سنتين هو حاول بقدر الامكان يتدارك حاجات كتيره منهم. كان اهمهم قصه التعاقدات. مظبوط. وبفضل اقول ان لو احنا النهارده دايما وهنيجي طبعا للكلام عن فتره كابتن محمود الخطيب لفكره ان الناس دايما بتتكلم على تمسكه باهل الثقه وكده، كابتن المهندس محمود طاهر بقى كان في حته دي راح لاهل الكفاءه وعمل اختيار هيثم عرابي ساعتها لما جابوا مدير للتعاقدات، وكان اختيار غريب والناس مش عارفاه، لكن اللي في بواطن الامور عارفين بكونكشنز هيثم عرابي كويس وبقدراته التفاوضيه واللغات اللي عنده والحاجات دي كلها. والناس شافت بقى يعني ده كان اشهرهم صفقه ايفونا. هيثم عرابي راح قعد 3 أسابيع في رمضان في المغرب بتفاوض مع رئيس نادي كان مصر يوديه للزمالك. يعني هو رئيس النادي مستشار مرتضى منصور وقتها طلع معاه الابراج كله فاكر مستشار مرتضى منصور طلع قال له ادي عقد ايفونا معايا استاذ وائل اهو وابقى في الموبايل. يعني انا فاكرين طبعا اللقطه دي. في الاخر فعلا لقينا. وكان وليد صلاح الدين في الوقت ده كان في لجنه التخطيط. وليد صلاح الدين في الوقت ده انا ناسي بقى المعلومه دي. في الوقت ده وكان بيطلع على الحياه وقال موضوع ان احنا ايفونا ده في كلام. لا ايفونا ده اتجاب من فم الاسد حرفيا يعني. ولا وبدا حتى التعاقدات المحليه بدات النهارده بتجيب احمد حجازي، صالح جمعه. صالح جمعه كان نجم على فكره ساعتها يعني عشان بس مؤمن زكريا ورامي ربيعه
ومؤمن زكريا. هو رامي ربيعه كان يعني قال شويه، لك لا انا لا كان رجع وقتها لما رجع من البرتغال، او ايوه ماتش صح السوبر اللي في الامارات. صح مظبوط ايوه. فنزل الاهلي بالقوه الضربه مره واحده في ماتش السوبر فلا بالكابتن عبد يعني العزيز عبد الشافي. ابجريد رجع الثقه. الصفقات الاجنبيه في الاهلي لحد دلوقتي ارجعه للمهندس محمود طاهر بكل امانه، يعني عشان دي الواحد يبقى حقيقه. هو اخر سنه، وحتى انا شايف ان هو يعني واجهه سوء حظ في نهائي الوداد. كنت صح. شايف الاهلي كان ممكن يكسب كان الماتش يقدر ده، يحسم كان يقدر البطولة يكسب دي. الماتش ده من هنا من برج العرب عادي جدا، بس هو يعني واجهه سوء حظ فيه. فالجمهور خلاصة الموضوع بعد 2007 او بعد نهائي الوداد ده، وكان اعتقد قبل نهائي الوداد كان الكابتن محمود الخطيب اعلن خلاص عن قائمته ان هو نزل. مظبوط. واعلن ان خلاص. طبعا وحتى نهائي الوداد ده فاكر بنتكلم على الانتخابات، يعني اللي شهد لقطه احنا لحد دلوقتي كلنا بنفتخر بيها، اللقطه اللي هو مهندس محمود طاهر وكابتن محمود الخطيب هم قاعدين جنب بعض في المغرب في الملعب في محمد ده السادس. هو كلمه كابتن محمود الخطيب، يعني راح النادي او كلم حد في النادي قال له انا عايز اروح تكون الماتش موجود في ابقى موجود. فمهندس محمود طاهر وقتها قال طب انت مش عايز انت استئذان يعني؟ صاحب بيت يعني. انت عايز ايه يعني؟ طبعا تعالى وبتاع. وراحوا فعلا قعدوا مع بعض، وهم على فكره علاقته حتى مهندس محمود طاهر لما طلع مره بعد الانتخابات وقال لو كابتن عايزني في حاجه، محمود الخطيب لو علاقه فيها عايزني في احترام. حاجه عادي جدا ولا لا اي هي كانت حاجه لقطه وبتاع. محترمه جدا، مش متعودين ان احنا نشوفها، وخاصه ان هي كانت قبل الانتخابات بفتره بسيطه قوي، وكان مفيش خلاص انتخابات كانت في شهر 11 وكان النهائي اعتقد في شهر 9 وكانت عرف ان او كابتن 10. محمود الخطيب بيستعد لانه ينزل الانتخابات. بالظبط. فانت صح. فاهم، ومهندس محمود طاهر عارف ان ده بيبو، يعني صح. بنسبه كبيره جدا انا هقعد مع اللي غالبا اللي جاي يطلعني بره النادي، اللي جاي يكسب. فكانت لقطه حلوه صح. قوي بتحسب للاثنين يعني. دي حقيقه. فبعد نهائي الوداد خلاص ابتدت الناس يلا بيبو اعلن انه نازل، فيلا خلاص بيبو نازل بالمدرسه القديمه، المهندس خالد مرتجي والاستاذ خالد الدرندلي والاستاذ طارق قنديل ومش عارف والمرحوم العمري فاروق وكله طبعا نازل بالمدرسه بتاعت اللي صالح سليم عملها في حياته يعني. كان شعارهم وقتها اللي هو مجلس بروح الفانيلا الحمراء. بالظبط كده. مجلس بروح الفانيلا الحمراء. وانا كنت مع السراج بقى، طبعا كان صوت الشباب وقتها بقى. أيوة. عند السن بعدها ما كنا شباب. بعدها لسه شباب. نزل. افتخر بالفتره دي بصراحه تامر. انا كنت شغال مع حمله الكابتن محمود الخطيب داخل النادي الاهلي. كانت فتره صعبه جدا. كان شهر منيل ب 60 اشرس انتخابات اصل في انتخابات الرئاسه دي ما كانتش انتخابات نادي اهلي خالص. انا اول مره اشوف في حياتي في 34,000 عضو جايين ينتخبوا والاصوات 20-13 يعني. أيوة. حاجه فاهم اللي هو ده جايب ناسه. خلي بالك هو جايب ناسه في عرف الرياضه والكوره في مصر او الانديه يعني، انك بتطلع رئيس حالي، دي حاجه غير معتاده. يعني دايما الرئيس الحالي عنده فرص دايما في المكسب اكبر بكتير، لان انت اللي انت اللي أيوة. بتدور الانتخابات اصلا. يعني انا ما تذكرش على مستوى الانديه غير لما مره بس المستشار مرتضى منصور كسب الاستاذ كمال درويش، دكتور كمال درويش. صح. وكان ساعتها حتى هو نائب الرئيس يعني، هو برضه ما كانش بره النادي. أيوة. بس كان ساعتها الدكتور كمال درويش هو رئيس النادي، فمستشار مرتضى كسبه في الانتخابات وخرجه. صح. دي حاله نادره. أيوة. ان انت أيوة. الرئيس الحالي بتيجي انتخابات تطلعه بره، دي ما بتحصلش كتير. فكان المهندس محمود طاهر كان هو اللي بيدير الامور تماما يعني. حتى كنا بنواجه بعض الصعوبات في بدايه الانتخابات، فتره اللي هي اللف بقى بالمرشح او بالفلايرز او كده. كنت بتواجه بعض الصعوبات داخل النادي، يقول لك معلش ممنوع هنا. ايوه طبعا. معلش هنا مش عارف ايه، معلش هنا مش عارف ايه. ومنطقي يعني. الناس النهارده عايزين يحافظوا برضه على الرئيس الحالي، الحمله بتاعته دي حقيقه. وكان فعلا كان القايمه كلها، لان قائمه المهندس محمود طاهر وقتها اتغيرت، بعض الاشخاص اتغيرت فيها. كان بقى ظهر الدكتور الاستاذ خالد حبيب ظهر في القايمه. عايز مش عشان بس مش حاضره في ذهنك. مش فاكر مين، بس انا فاكر طبعا خالد حبيب كنت بشوفه كتير جدا. ومروان هشام. مروان هشام لاعب هاندبول في أيوة. النادي الاهلي، وكان في القايمه اصلا ونزل معاه تاني. كانت الفتره دي هم كانوا فعلا موجودين على الارض كويس جدا. قائمه المهندس محمود طاهر كلها كانوا شغالين على الارض كويس جدا. ولذلك احنا واجهنا صعوبات نقلنا الكلام ده، ان احنا مش عارفين نتواجد. احنا مش عارفين حتى نكلم الاعضاء. انا كنت بنزل اكتر مدينه نصر بحكم السكن والبيت. لما كنت بنزل لا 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 احنا تمام. ده احنا دي بقى بمناسبه المشجع الكوره والبتاع، احنا الكراسي والشمسيات اتعملوا بقى كويسين. اصل التمارين مش عارف ما بقاش فيها ايه، الاعضاء. اصل المطاعم اتحسنت. أيوه. اصل الحمامات اتجددت. اصل مش عارف ايه. كل ده بالنسبه لواحد نازل يشتغل مع الخطيب
انتوا محدش يتكلم فيكم في الكوره مم. انتوا كله بيتكلم. وفي الاخر آه. رايهم يحترم يعني. طبعا هو كعضو جمعيه كل عموميه انا عضو ليه بالاخر الحريه، صح عشان كده الانتخابات اتعملت. بالظبط. انا النهارده اولويتي الشمسيه والكرسي والترابيزه. ما صح. تقدرش تقلل من ما حضرتك قللش مهتم منه. بالكوره، انزل آه. انت ادي صوتك للكوره، صح. وانا حر في فانا انا بقول اختياري. لك ان هي دي وقتها كانت الصعوبات اللي بتواجهنا كلنا كناس شغاله في الحمله على ان احنا نعمل دعايه للقايمه أيوه. ككل يعني. ولكن في النهايه انتصر الاسطوره، انتصروا الاسطوره بتاريخه. وانت عارف ساعتها اه كان حتى بيتقال برضو جمله شهيره قوي، او يعني امم مش جمله، كان بيتقال ان كلما العدد زاد قوي اللي رايح الانتخابات، كلما ده هيدي الفرصه لان الكابتن محمود الخطيب هو اللي هيكسب. دي حقيقه. لان كلما كان العدد الاكتر اللي هيروح الجمعيه العموميه او الاعضاء اللي بيترددوا على النادي بشكل منتظم، مم. او اللي هم راضيين عن المجلس الموجود، الاداره الحاليه الموجوده، شايفين انهم عملوا خدمات للاعضاء مم. كويس جدا، فدي منهم اصوات كتير جدا هتروح لقائمه المهندس محمود طاهر. صح. كابتن محمود الخطيب طبعا في برضه ناس من الاعضاء اللي بيترددوا وكل حاجه هيدوا له اصواتهم، ولكن هيبقى الكتله التصويتيه الاكبر جمهور الكوره، او الناس اللي ما بتروحش، الناس اللي ما بتروحش كتير. الناس دي نزلت مخصوص. ولكن هم الاهلي بالنسبه لهم هو الاهلي الكوره، صح. هو اهلي الفريق، هو اهلي محمود الخطيب. صح. وعايز اقول لك هو كسب كده فعلا، هو كسب بالناس لما عرفت ان محمود الخطيب نازل. ايوه. انا شفت المشهد ده والله كتير في يوم الانتخابات. انا جاي بس عشان انا كان نفسي من وانت بتلعب اشوفك في يوم من الايام انا رئيس النادي بكل الاهلي. امانه كنت بس. قلقان يوميها جدا، مم. وكنت خايف كابتن محمود الخطيب ما يكسبش، لحد بس ما عرفت ان ايه عدد الناس اللي بتابع بقى من صحابي وبتاع، ان العدد زاد عن 20-25 الف الموجودين. مم. لا كده خلاص، قلت لا كده كابتن محمود الخطيب هيكسب. التصويت كان بيقفل الساعه 7 او 7 ونص. الساعه 4 قائمه المهندس محمود طاهر كامله مشيت. مشيت من استشعروا خلاص بان مشيت خلاص. العدد لان الوضع بان عدم كان التكافؤ. فعلا خلاص من الصبح بدري. احنا كنا موجودين من الساعه 5 الفجر، مش عارفين نحط حاجه، مش عارفين نوزع حاجه، مش عارفين نقف في حته اصلا. أيوه. خلاص هو الراجل بيدير الانتخابات، فهو الناس بتاعته جوه بايته في النادي عادي جدا، فخلاص مش عارف تعمل حاجه. واذ فجاه لقينا الناس من بعد الصلاه بالذات ناس داخله بيبو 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 بيبو. وعايز اقول في واحد قام بدور مهم جدا اليوم ده، انا كنت حاضر يعني، محمد عادل قيع. كان واقف لحد ما احباله الصوتيه راحت. ايوه هو من اكبر مؤيدي كابتن محمود كان واقف على الخيمه بجد، بيبو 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 بيبو، وما سانش لحظه. وفي لقطه كمان ساعدت الكابتن محمود الخطيب وقتها، مش ساعدته في حاجه، ما فيش لقطه تساعده، هو محمود الخطيب ساعد نفسه بنفسه بصراحه. حسام غالي اكيد، لقطه حسام غالي عملت تاثير بصراحه برضو، وهنرجع لحسام غالي بقى فيما بعد يعني. ساعتها انا بفتكر كان اول ظهور من زمان نشوف كابتن ايمن شوقي. كابتن ايمن شوقي كان عايش في امريكا بقاله سنين كتير جدا، وابتعد تماما عن المشهد الرياضي يعني. وهو جه قال لك انا جاي من امريكا بس نازل النهارده عشان انتخب كابتن محمود الخطيب. كان الموضوع كان بصراحه كان جميل جدا يومها، وكانت الدنيا ما فيش مشاكل، ما فيش حاجه، ما فيش خناقات، ما فيش صراعات، الدنيا عادي ماشيه رغم انها انتخابات شرسه جدا جدا. مش عايز اقول لك حتى يعني الواحد كان بيخش كده، انا اروح ادي صوت يا جماعه بسرعه بس كده عشان نطلع نشوف بالمناسبه انا بشوف في انتخابات الاهلي ما حصلش شراسه قبل كده في انتخابات. لا طبعا على مستوى الرئاسه ما حصلتش ومش هتحصل يعني، مش هيحصل حتى تاني بنفس دي. انا سمعت ان في مره حصلت مع الكابتن صالح سليم، صح؟ انت قصدك ولا لا؟ هو انت سمعت حاجه كده مش عارف. انت ممكن يكون قصدك لما جه مجلس، وده انا طبعا كنت صغير جدا بقى، اللي هو كابتن عبد الصالح الوحش. ايوه. وحصل مشكله والاعضاء اعترضوا وما كملش، وحصل بعد كده زي انتخابات تكميليه، وجه كابتن صالح سليم. في حاجه حصلت كده. ده كان 88 برضو ده. ايوه انا لا انا سمعت الكلام ده، انا سمعته من بابا ان كان في مشكله. لا ده كان في مشكله واتشال مجلس كابتن عبد الصالح الوحش. أيوة. لا اللي كنت هقول لك عليه اللي هو لما في مجلس كابتن حسن حمدي في 2005 وما كانش حاطط معاه المهندس عمرو فاروق واستاذ عمرو فاروق، وخرج دخل من بره القايمه، رشح نفسه من بره القايمه. 2009 صح؟ 2009 انا برضو الذاكره خيناني دلوقتي. 2009 ودخل 2009 ودخل هو من بره القايمه. صح.
دي كسب كانت صح. وكسب، ايوه ودي كانت كسب حاجه طبعا نادره الحدوث برضو، ان مم. حد ينجح من بره قايمه، وقايمه حد قوي جدا زي كابتن حسن حمدي. طبعا. فكانت الشراسه بس على المقعد العضويه ده اللي هو هو كسب إن وقتها على الاستاذ محمود بجنيد. محمود بجنيد محمود بالظبط بجنيد. كده. بس عايز اقول لك ان الاستاذ عمرو فاروق بجد رحمه الله عليه. يعني انا لما نزلت لوحدي مستقل في 2021 الانتخابات، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما فيش حته في النادي ما يعرفش فيها كل حاجه او ما بتحبش العمرو فاروق. هو العمرو فاروق بالنسبه لهم حاجه توب. راجل كان بيعمل خير جدا مع الناس اللي في النادي، راجل محبوب جدا محترم جدا، الناس كانت بتحبه جدا. وعشان كده تحس جمهور الاهلي ساعتها اتضايق لما محمود الخطيب نزل ان هو مش هينزل تاني. لا هو طب الله يرحمك يا عمرو يا فاروق. لا ما هو يعني لو هنتكلم على ان اكتر حاجه حزينه حصلت في الثمان سنين بقى بتوع الكابتن محمود الخطيب، هو اكيد رحيل استاذ عمرو فاروق. يعني وهو له شعبيه وحب غير طبيعي جدا. وعايز اقول لك انا اللي كنت لسه بقول ان انا دايما بشوف ان الاهلي يحكم او يعني لا يرقصه غير اساطيره في الكوره. نفس الشخص اللي بيكلمك ده انا كنت على اتم الاستعداد ان يكون هو الرئيس القادم للاهلي استاذ عمرو فاروق. صح. برغم ان هو ما كانش من اساطير الكوره، لكن هو كان بالنسبه لي استثناء للقاعده، وكنت هبقى كاني بالظبط شايف حد من اساطير الكوره هو اللي بيحكموا الاهلي. يعني رحمه الله عليه، يعني هو اكتر حاجه احنا افتقدناها في الانتخابات بتاعت دلوقتي. صح. جه الكابتن محمود الخطيب كسب الانتخابات الشرسه، ومن بعدها ما بقتش شرسه بقى خلاص. وبعدها خلاص بعدها بقى الحياه بقت بيس بقى شرسه. لكن الكابتن محمود الخطيب تعرض لحاجه في اول سنه كده، كانت سنه كبيسه من اول ما مسك تقريبا. اعتقد بدايتها كان رحيل عبد الله السعيد او مشكله عبد الله السعيد. وبعدين مشكله طبعا مستشار تركي آل الشيخ بنادي بيراميدز، من انت مش عارف تجيب صفقات، بقيت بتجيب حاجات بقى صعبه، سليف كوليبالي وحاجات. ايوه لا هو كابتن محمود الخطيب اعتقد ان هو دخلها بحسبه غلط شويه في الاول. يعني اعتقد برضو في الاخر احنا كل ده كلام ناس بتحلل الامور، يعني ان هو كان عنده رغبه قويه جدا، او يعني هو شايف مدى شراسه وصعوبه، زي ما انا بقول انك بتخرج رئيس نادي من منصبه اصلا. دي طبعا حاجه مش سهله. مهندس محمود طاهر كمان شخص قوي، يعني هو وعنده ارضيه وعنده شعبيه كبيره جدا جوه النادي من زمان، وهو من يعني هو معاه من المجلس زمان من ايام كابتن صالح سليم. وعنده ثقل كبير جدا عند الجمعيه العموميه، وكمان حتى في ملف الكوره اللي احنا قعدنا عددنا في مشاكل كتيره فيه، للامانه اخر سنه هو اصلح حاجات كتير حتى على بعض مستوى الالعاب الجماعيه. شفنا الاهلي لاول مره بيكسب بطوله افريقيا في كره السله مثلا. لا وبرضه كانت اول مره تحصل في عهد المهندس محمود طاهر. كنت اول مره اشوف برضه حاجه ان يعني ايه مارتينيول جاي مره الاهلي صراحه، رغم بعيد يعني عن انه ما نجحش. بس انت جايب اسم كبير. بيسيرو ده كان ساعتها كان رقم كبير جدا وبيروح الهلال السعودي ولا مزبوط. مش عارف فين. يعني انت عملت شغل برضه. فهو يعني اعتقد ان هو ما قدرش العلاقه جيدا. النهارده فكره ان انت بتدخل وممكن يكون معاك مستثمر خليجي او انه حد من بره النادي، انت كابتن محمود الخطيب ما قدرش العلاقه معاه بشكل جيد، فده دخله في صدامات مبكره جدا مع الجماهير ومع اعضاء الاهلي. اللي النهارده اتعودنا زمان ان لما في حد مثلا بيدعم الاهلي، حتى من ايام ما كان حتى ساعات ممكن يبقى في مستثمر خليجي زي عبد الله الفيصل واللي اتسمى باسمه الصاله المغطاه، او حتى بعض رجال الاعمال، ان ده بيتم بشكل في الاخر من اجل خدمه الكيان، ما بيتعملوش يعني برواز كبير مرتب قوي جزئي مثلا من نصر الخرافي مثلا، مش حاجه بتعلن ولا حاجه. لكن الموديل اختلف والزمن اختلف وكل حاجه اتغيرت، والنهارده المستثمر حقه او انه يتقال انه أو هو من الاخر هو له طلباته او هو له متطلباته. انت يا تقبل بيها يا خلاص، يا من الاول كنت تشوف ان انت النهارده لا انا قادر بقى ادخل والعب اللعبه واخش الجيم افتح صدري. فدي وقعت كتير من رصيد كابتن محمود الخطيب اول سنه او سنتين، لان حصل صدامات كتيره جدا نتج عنها بقى طبعا قصه عبد الله السعيد وملفات تانية كتير. دي حقيقه. بشوف ان هو يعني لحق بس بسرعه لم الدنيا. برضه هو كابتن محمود الخطيب عنده سر، عارف دايما ان السر فريق كوره. انت النهارده مهما كان في شويه حاجات في الكيان او في خلل بيحصل، لو فريق الكوره ظبط وشد الجموع هتبدا تقف معاك، هتبدا تعرف تشتغل بشكل مستقر.
صح. ومن هنا بقى عمل الريمونتادا بقى في سيزون يناير. تدعيمات 2019 صح. الشهير بقى. يناير 2019 بقى اللي هي من يعني احسبها هو مسك المجلس 12 2017 مظبوط، تولى آخر الرئاسة 12 2017. 2017 يناير 2019. فجأة بقى مرة واحدة في خلال شهور في فتحت انتقالات الخزنة. شتوية على الصيف اللي بعده لقيت فجأة بيجي لك بقى لعيبة من نوعية طبعا الصفقة التاريخية حسين الشحات اللي حسين. اتجاب ب5 مليون دولار من العين الاماراتي، عشان بس ما يتقالش ان انت ان انت مستني معرفتش تجيبه او عشان خاطر تشال من عنك بالظبط. الدعم الخارجي. صح. رمضان صبحي اللي بتجيبه وبتدفع بالاسترليني عشان تجيبه في اعاره، وده سنة كانت اول ونص. مره تجيب لعيب مصري اعاره وبتجيب بقى صفقات محليه كواليتي جيد جدا زي محمد مجدي قفشه وحمدي فتحي وياسر ابراهيم وعمرو السولية طبعا قبلهم. لا انت مره واحده بقى عندك قوام فرقه، هي دي الفرقه يعني ما هي دي اللي ابتدت الانجازات. ما هو ده وده الجيل اللي جاب القضيه صح. واللي بدات معاه عهد جديد بقى صح. خلاك النهارده بقى خلاص حط رجل على رجل تتكلم بقى بشكل مستقر، لان الناس بقت راضيه عن فريق كوره فجاه بقى فريق قوي بيهيمن على كل البطولات، بتخش تكسب 9 في 10 في 11 في 12. ده انت حتى لما بتخفق بتخرج من النهائي بتخسر في النهائي او يعني اخر مره بس عشان خرجت من اللي قبل النهائي في البطوله الاخيره مشيت كولر والدنيا اتقلبت يعني. صح. عشان الاهلي بيخرج من قبل النهائي. صح. فاهم؟ ده بقت كارثه. دي حقيقه. ده كان ياما يعدى وانا واحد بقى عشان من الجيل القديم ياما كانت بتعدي علينا سنين اساسا ولا بنشوف ولا قبل نهائي ولا نهائي ولا حاجه خالص يعني. فلا مره واحده لحق طبعا هو تدارك ده بانه كون فريق كوره قوي. يعني البقايا بتاعته هي اللي مكمله لحد دلوقتي مع طبعا تدعيمات مع حاجات كده هي اللي مخليه الاهلي لحد دلوقتي اصبح مهيمن على الكوره في افريقيا. دي حقيقه. انت شايف ان هو لو ما كانش محمود الخطيب هو اللي موجود في مشكله المستشار تركي آل شيخ دي كان هيقدر اصلا يعني يكمل ويتوازن ويرجع تاني يعمل الريمونتادا دي، ولا هو ما كانش حد يقدر يستحمل ده غيره؟ لان ده سؤال فيصلي جدا بنبقى قاعد افكر فيه. هو لو ما كانش محمود الخطيب اللي موجود وبيراميدز اتعمل والزمالك استفاد من تركي وخد لعيبه وخد مدربين وابتدى خد كونفدراليه وبيكسبني عادي يعني. مش لعيبه عاديه، ده لعيبه بحجم فرجاني ساسي واشرف بن شرقي وبتجديد لطارق حامد صح؟ وتعاقد مع مدرب زي جروس بالراتب بتاعه. فاكر ما دي بيرجعنا للنقطه بتاعت رئيس النادي اللي مستمد جماهيريته من بره المنصب. بالمناسبه انا دايما الذكر احقاقا بالذكر يعني يذكر دايما بفتكر ان من اكتر الحاجات السلبيه اللي بحتسبها على المهندس محمود طاهر لما طلع قال الجمله بتاعت ان منصب رئيس النادي الاهلي بيديني وجاهه اجتماعيه وبخلص وبيخلص لي حاجات يعني انا على فكره انا مشكلتي هنا على فكره مع التصريح ده مش في انه صح او غلط او ان هو او إن بالعكس هو اكيد تصريح حقيقي، هو بيقول الحقيقه. ايوه بس هو ما ينفعش يقول هو بيقول الحقيقه. انا مشكلتي مش مع انها الحقيقه او لا. وهقول لك حاجه كمان والله يا محمد، مشكلتي حتى مش مع انها تتقال في برنامج او لا، مشكلتي ان رئيس النادي الاهلي حاسسها للدرجه دي، لدرجه انه حتى ما قدرش يمنع نفسه انه يقولها في برنامج. يعني أيوة يعني هي جمله حتى ما تضيفلكش انك تقولها، بس ده انت حاسسها قوي. انا بقى مش عايز رئيس النادي يبقى حاسس دي قوي. مش عايز رئيس الاهلي يبقى حاسس بالمنصب بالشكل ده، ان هو يبقى ماسك في الكرسي. فكابتن محمود الخطيب انا هنا بقى مش بتكلم عن واحد بيستمد شعبيه من بره المنصب، لا، وهي دي اي شعبيه، دي الشعبيه الجارفه، ده بيبو الاسطوره. صح. انا ما اظنش ان في حد كان، لان اي حد تاني مهما كان الصدام اللي دخلوا في الاول وزي ما انت بتقول اللي حصل مع المستشار تركي والكلام ده كله، ما اظنش ان كان هيبقى في حد غير لو خايف قوي على شعبيته اللي بناها سنين وتاريخ طويل من وهو ناشئ ولاعب ومدير كوره وعضو مجلس اداره ثم رئيس نادي. بالشعبيه دي ما كانش هيخش في الصدامات دي كلها ولا يستحمل الكلام ده كله، وخاصه ان كان بيبقى تزامنا كمان معاها في متاعب صحيه وفي مشاكل هو بيمر بيها. ما عنديش رد قاطع لاني مش هتنبأ بالغيب طبعا. ولكن اشك بشده ان كان في حد غير كابتن محمود الخطيب ممكن يقدر يستحمل ويقف على رجله بعد الصدمات بتاعت اول سنه او سنه ونص في مجلسه الفتره الاولى. ده حقيقي. وانا بشوف كمان ان هو عشان يعني
السوشيال ميديا بقت تأثيرها أقوى، الجمهور عقليته اتغيرت جدا بسبب إن ما بقاش يروح الاستاد كتير زي الفترة اللي احنا عشناها مثلا، ما بقاش مظبوط. عارف ايه يعني الكورة دي ازاي تشجع، ازاي اهاجم، ازاي اعمل مش عارف ايه. فهو الوضع اتغير بتاع عصر محمود الخطيب وهو رئيس النادي الأهلي عن وضع حسن حمدي وهو رئيس النادي الأهلي صح. عن وضع صالح سليم وهو رئيس النادي الأهلي. فممكن في الآخر تقول لي كشف حساب لمحمود الخطيب من 2017 اهو لحد دلوقتي 2025 واحنا داخلين على فترة جديدة معاه دلوقتي كمان. والله بص، هو دايما كلمة كشف حساب معناها نتائج، معناها حاجات بتحققها على أرض الواقع، عشان دايما احنا ساعات بنخلط بين كشف الحساب وبين النقد أو كشف الحساب. يعني نجحت، عشان بس نفرق. كشف حساب يعني انت نجحت أو فشلت. تمام اوكي. هو يا صح يا غلط يا آه. يعني انما الهجوم او الانتقاد او السلبيات، يعني ممكن انتقدك او هاجمك على حاجات على تصرف او بالظبط على كده. فعل. يعني مثلا هفترض ان انت النهارده انت قاعد بتذاكر، انت النهارده انت ابني مثلا او اخويا الصغير. تمام. كشف الحساب انت هتنجح او تسقط في الامتحان، انت في الاخر نجحت في الامتحان، فانت كده كشف حسابك بالنسبه لنا لو تشيك ليست احنا في العيله انت كده ناجح. انا ممكن اخوك الكبير مثلا اقول لك محمد انت الطريقه اللي بتذاكر بيها دي مش احسن حاجه، انا بحسك قاعد بتذاكر وانت ممدد على السرير، او ان انت بتروح تذاكر مع صاحبك ده وغالبا بتضيعوا وقت. انا هنا معترض على الطريقه. انت في الاخر ذاكرت بالطريقه دي ونجحت وقفلت الامتحان، خلاص انا هنا ساعتها انتقدتك في تصرف، ولكن كشف حسابك ناجح بالنسبه لي. اوكي. حتى لو انت في الاساس كواليس الموضوع انا انتقدتك عليه، انا بخبرتي اكبر منك شايف ان دي مش طريقه واحد بيذاكر، يعني فاهم قصدي ولكن ايه؟ في النهايه ما دام بتحقق النتيجه فخلاص ما عليكش لوم بالظبط. في حاجه. فهم بالنتائج طبعا على مستوى الكوره اكيد هو مجلس الانجازات. يعني لو كابتن حسن حمدي هنقول انها الجيل الذهبي والفتره الذهبيه وكل حاجه، وكابتن محمود الخطيب بالانجازات وبالارقام تخطاها برغم انه لا الجيل هو الجيل ولا مستوى الكوره هي مستوى الكوره ولا الجمهور هو الجمهور. والسوشيال ميديا للاسف بسلبياتها بقت بتلقي بظلالها على كل حاجه في الكوره اكتر بكتير من حقبه 2005 طبعا. فطبعا النهارده لما اشوف الاهلي بيكسب 4 دوري ابطال افريقيا، بياخد برونزيه العالم 3 مرات، الاهلي اصبح لا خلاص واقف في حته بحيث ان جمهوره بقى النهارده احنا ازاي خسرنا من ريال مدريد في كاس العالم برغم اننا ادينا الاداء الفلاني، ازاي ما عرفتش اكسب بورتو برغم ان كان الماتش كنت انا مسيطر، ازاي اصلا يعني بقيت بتتكلم في ليفل تاني انت خالص. حطيت الناس في سقف تطلعات كبير جدا جدا. ده انت اللي عملته، يعني ده المجلس الاخير هو اللي وصلك لده. طبعا جواه سلبيات هنيجي للسلبيات حاجات كتير قوي وخاصه في الفتره الاخيره، بس لما نقول كلمه كشف حساب لا طبعا انا ما كنتش اتوقع واحنا داخلين فتره كابتن محمود الخطيب وانا معايا 8 دوري ابطال افريقيا ان انا يبقى النهارده معايا 12 دوري ابطال افريقيا وعايز اخد ال 13 وفي البطولات اللي خسرتها زي ما بقول يا اما خسرت في النهائي أو يا خسرت يعني والثالثه يعني كان ممكن يبقوا 13 فعلا لولا بس الماتش اللي هو بتاع الوداد اللي كان الماتش الواحد ده بتاع الجواب ده الوداد دي برضو كارثه يعني. فلا طبعا ده على مستوى الكوره النهارده بتكلم في ان التدعيمات اللي بتدعم بيها فريق الكوره لا في النهارده كاتيجوري من اللعيبه انا ما كنتش اتوقع ان مثلا لعيب زي تريزيجيه في مسيرته الاحترافيه عادي جدا بروح ادفع لفريقه ما يقارب ال 2 مليون دولار وفي وقت ازمه دولار وبجيبه وبخلصه. بجيب لعيب زي زيزو النهارده اللي هو اهم لعيب في مصر واجمد لعيب في مصر بيلعب عند المنافس وبجيب زيزو عادي جدا وبجيب لعيب زي اشرف بن شرقي وطبعا امام عاشور قبلهم محمد علي بن رمضان لا في طبعا كواليتي حتى اشرف داري على فكره والمفروض انه كواليتي جامد ولكن الاصابات هي اللي عامله المشكله. لا عادي انا بجيب كواليتي تدعيمات ولما جبت يحيى عطيه الله انا جايب ناس لعبت كاس عالم مع المغرب بقى وعملوا فاهم ده يعني بالنسبه لي نجاح كبير جدا ومطمني انه انت كمان بنيت بذره ممكن تكون اتعطلت فيها شويه متمثله في شركه الكوره بقت دلوقتي لا واقفه على رجليها وبقت النهارده بتعمل تعاقدات
بتدر فلوس على النادي بشكل كويس جدا. مم. عملت حاجه اسمها عقود تجاريه للعيبه طبعا. غير يعني بقت الى حد ما حل شويه مع الزمن اللي احنا عايشينه، يخليك النهارده تقدر تجيب بعض اللعيبه اللي هو انت عشان ما تعملش فروقات كبيره قوي بين العقود، خلاص عملنا حاجه اسمها عقود تجاريه وانتوا بقى وشطارتكم. معايا كارت اغراء يعني. كل لعيب ونجوميته، والله حضرتك مم. بقيت نجم ومكسر الدنيا، صح. هيجي وراك المعلنين واحنا هنساعدك وعن طريق شركه كوره ويبقى لينا نسبه في العقود دي. فبقت حل على فكره مثالي بقى في بيزنس، بقى انتظرناه صناعه. على فكره من شركه صح. الكوره سنين. يعني انا صح. لو هنيجي لسلبيات هقول لك ان واحده بس، يعني عشان نقسم الكلام، مم. يعني واحده من السلبيات ان شركه الكوره قعدت سنين انا مش عارف هي بتعمل ايه. يعني شركه صح. الكوره دي قعدت سنين والله انا ما عارف صح. هم صح. بيعملوا ايه. انا بصراحه انا كنت عارف المفروض شركه الكوره تعمل ايه من قبل ما تتعمل. انا كنت عارف المفروض ايه أيوة. المهام. انت حتى شكلت لها كيان وتشال لما ومشي. دخل احمد حسام انا كنت عارف الكلام ده من احمد حسام. يعني كنت عارف ده ان دينامو الشركة المفروض ده. احمد حسام عوض من قبل ما يخش. انا عارف ان هو عنده في افكار 1 و2 و3 اللي بيحصل دلوقتي ده. والله اللي بيحصل ده اللي هو الموجود هو دلوقتي. قايل ان احنا المفروض يبقى عندنا 1 و2 و3 والمفروض نعمل 1 2 و3 ونستغل اسم الاهلي في كذا ونعرف نجيب كذا ونعرف نعمل كذا. صح. والراجل درس. هو الراجل مش أيوة. يعني الراجل دارس ده فعرف يعمل ده. فانت عملت كادر كويس وبالتالي شفت الكلام ده. هو شاطر في التفاوض، شاطر في علاقاته. يعني الراجل اشتغل في اتحاد الكوره واشتغل في النادي الاهلي واشتغل وراح خد شهادات من بره. فهو اصل انت النهارده ما ينفعش ان انت بعد المكان اللي وصلت لها في السنين الاخيره، ان انت النهارده بقيت كل سنه موجود في كاس العالم للانديه، بتطلع كمان على منصه التتويج بالظبط. وبتتشاف في محافل مع انديه كبيره ورئيس صح. الاتحاد الدولي بيشوفك، وبقيت النهارده تستقطب لعيبه باسامي كبيره، صح. ورئيس ناديك ايمج زي كابتن محمود الخطيب، وما انتش قادر تستغل ده، وتبقى انت النهارده قاعد عندك ازمه دولار شديده جدا مخلياك مش عارف تجيب لعيبه، صح. وبتدور على لعيبه فري عشان وشغال. لا ده عادي. ما يليقش بالاهلي من الاول. صح. فالنهارده لا، مؤكد ان في بوتنشال في حته ما حدش عارف يستغله. فده طبعا حاجه بتطمني، حاجه زي كيان شركه الكوره. اتمنى مشروع الاستاد ان هو يكمل بقى اول فعلا. مره صح. اشوف اخيرا ان بيتنفذ على ارض بالواقع. الواقع حلم اسمه مشروع استاد الاهلي. صح. طبعا حاجه يعني مش قادر احكم عليها حكم نهائي واقول ان خلاص. انا بقول انها في كشف الحساب كده في التشيك ليست. هو لسه مشروع لسه قدامه شويه، لسه 4 أو 5 سنين سنين عشان يكتمل. بيحسب طبعا للاداره فرع التجمع. يا بختك انت في الاستاد هيبقى جنبك. انا هيبقى بعيد عنك انت. اه والله انا مش عارف اعمل ايه. حلم ان الاهلي يبقى عنده استاد بالمونوريلا بقى. لو فين انا اروح له هاجي والله بالمونوريلا. العظيم. الحلم ان الاهلي يبقى عنده استاد صح. ده لوحده حلم. انا مش طبعا. انا لسه عالي مش مستوعبه. أنا فهو لو فين أتمنى. هروح له، أنا لو أتمنى قريب والله. بعيد انا هروح له. لا انا كده والله. كده هروح له والله. انا بهزر يعني بس بقول ان انت بدل ما تيجي استاد مش القاهره يعني مصدقين والله. بدل ما انت بعد كده تحجز لي بقى عندك بقى مش تحية تحت. فلا والله طبعا هو حلم زي ما بقول لك. فرع التجمع واحد من اكبر الانشاءات فرع كبير والمشروعات جدا بصراحه. اللي فادت الاهلي. خلي بالك في الاول في الاخر، ما هو انت النهارده عايز النهارده صناعه الكوره واداره الرياضه بشكل عام محتاجه فلوس، وفلوس كتير قوي جدا قوي جدا. فانت النهارده اللي موقف الاهلي على رجله، والاهلي النهارده ليه مش محتاج ان يبقى في حد بيجي يصرف عليه، ولا ان يبقى في رئيس. واحترمت جدا جدا مهندس ياسين منصور في حديثه مع كابتن شوبير لما قال له لو في صفقه الاهلي انا مش هاجي. لا وصح جدا. صح. انا مش منتظر على فكره ده من مهندس ياسين منصور. صح. انا منتظر العقليه الاقتصاديه اللي عند مهندس ياسين منصور. انا محتاج القوه الاداريه الجباره اللي عنده، ده غير كمان خبرته في الاداره جوه الاهلي نفسها الموجوده من صح. ذكريات سنين. فانا مش عايز انه يجي يصرف على الاهلي. انا كنتش عارف ان هو اللي راح جاب جوزيه. المعلومه دي انا ما اعرفهاش خالص. لا ما يمكن انا كنت صغير فمش عارف مش فاهم. وما كانش ده بيعلن هو اللي راح قال لك انا قلت له انا جاي اعتذر لك بس. وراح جابه عادي. وانا برضه يعني فانت النهارده لا هو ايه اللي موقف الاهلي على رجله غير ان انت النهارده سنين وانت كل سنه الحمد لله بتاخد بطوله افريقيا، فبتاخد حوالي 4 و4.5 مليون دولار. مظبوط. بتكملهم بحوالي 2 أو 2.5 مليون دولار من المشاركه في كاس العالم للانديه، واخر مره في الانتركونتيننتال. وطبعا غير المشاركه الاخيره في كاس العالم اللي كانت دي كان فيها بتاع 10 اكتر بكتير. شركه كوره تجيب لك عقود
العقود الرعايه اللي انت اللي بتمضيها مع الرعاه. والحمد لله الاهلي دلوقتي انت بتلاقي الرعاه ماليين جوه صح. النادي، وبالذات رعاه الفريق كوره. والاول مره لما يجي عرض كبير للعيب في الاهلي الجمهور يقول لك انا امشيه طبعا، لان الرقم اللي جاي فيه دي عمري ما شفتها برضه. فعرفت توازن برضه حته الاستثمار. ايوه يعني زي اسامه ابو علي، انت لما يجي لك فيه 7.5 بالظبط، فانت تقول طبعا ده انت بيعه طبعا. وقبله بعت حمدي فتحي باكتر من ب3 3 برضه مليون تقريباً، دولار، صح. وبعت محمد عبد المنعم ب4 مليون صح. دولار. ورمضان لا رمضان كان لا مهندس رمضان مع لا محمود، صح. فقصدي لا في مم. النهارده مداخيل فلوس كتير جدا وشركه الكوره. ويعني انا مش قصدي والله انت النهارده نادي الزمالك وهو عمال بيتكلم عن قصه الارض بتاعه 6 اكتوبر وكل ابناء الزمالك، وانا معاهم في ان قد ايه هم الموضوع صعب. الموضوع صعب عندهم يعني طبعا. بعيدا عن قانونيته، ودي مش ده موضوعنا. بيتكلم عن ان النهارده ان الزمالك لو رجعت الارض، لا يعني يعني هم بيتكلموا عن انت النهارده الزمالك دي معناها انهيار او نهايه الزمالك لو ما استردش ارض اكتوبر. ده الواحد يقول لك ان قد ايه انت فرع واحد بس، فرع واحد ممكن يوقف نادي على رجله، عشان انت فاهم قد ايه العضويات الجديده والتجديدات والكلام ده كله بتدي لك مداخيل. ما بالك الاهلي دلوقتي الحمد لله عنده 4 فروع وشغال فيما بعد كمان، وشغال لسه فيما بعد. فلا طبعا كل ده لما بص على الصوره بشكل عام تقييم ل8 سنين كشف حساب، مش هدي امتياز ولكن هدي جيد جدا، وهدي ان انا شفت الاهلي بشكل افضل بكتير مما توقعته. عشان 2017 والفتره دي انا فاهم كويس قوي ان احنا لسه بنرجع تاني بخطوات بطيئه جدا، صح. نرجع لشكل الكوره اللي كان موجود قبل الاحداث السياسيه الكتيره اللي حصلت في البلد من 2011. مزبوط. انت لسه لحد دلوقتي ما رجعتش بالساعه كامله للجمهور. صح. لسه الكوره ما خدتش وضعها، انت يا دوبك ماشي بخطوات، وساعات بتتقدم خطوه وترجع 2. وعندك لسه الكيان اللي بيدير الكوره في مصر مليء بسلبيات كتيره قوي، وبنشوف ده ازاي بينعكس على المنتخبات، والناس زعلانه من منتخب الشباب وياللي خسرتوا وطلعتوا من الدور الاول، وبصوا المغرب عملت ايه، والناس قلقانه على منتخب الناشئين رايح مع كابتن احمد الكاس. فاللي هو انت برضو في وسط منظومه هي نفسها لسه مش مساعداك، وبالرغم من ده عملت النجاحات والانجازات دي كلها. صح. فطبعا بالنسبه لي في كشف الحساب لا مليان ايجابيات كتيره قوي، بس اكيد شفت بقى سلبيات كتيره قوي برضه مليان سلبيات كتيره جدا. ممكن نقول السلبيات نقط، ممكن نقولها نقط. شايف ايه اللي حصل في ال8 سنين بالنسبه لك كمشجع كنت شايف ان دي ما ينفعش تحصل في النادي الاهلي؟ بص لو بنفس مفهوم كشف الحساب بمعنى انت نجحت في ايه وفشلت في ايه، فانا هعتبر الفشل او الحاله اللي فيها فريق الكوره دلوقتي هو برضو زي ما النجاحات بنرمي او بنقول المسؤوليه فيها هم المسؤولين عن هم وصلوا فريق كوره للشكل ده. الحاله اللي فيها فريق كوره دلوقتي او الاخر سنه برضو هي مسؤوليه مجلس الاداره. يعني النهارده لو ده منظور كشف الحساب عشان الكلام واضح، يعني بالنسبه لي الشكل اللي ظهر بيه الاهلي في كاس العالم للانديه الاخير شكل مش هقول انه شكل سيء او كارثي، بس الاهلي كان فيه افضل بكتير من الشكل اللي كان يظهر بيه، وخاصه انها بطوله احنا مستنيينها بقالنا كتير قوي، ضيعنا فرصه يعني، تمنينا نشوف الاهلي فيها بشكل افضل من ده. خساره بطوله افريقيا الاخيره، حتى لو انا خرجت من الدور قبل النهائي وبهدف جه في الوقت بدل الضيع وكل حاجه، بس لا بحمله برضو مجلس الاداره. لان لو هنتكلم عن السلبيات انا هشوف ان احنا بقالنا تقريبا دلوقتي، والله تصدق انا مش هتعب ان انا افتكر في التاريخ من يوم ما مشي كابتن سيد عبد الحفيظ 2023 بقالنا سنتين صح. وفي كميه مشاكل وتخبط في اداره الكوره في الاهلي كبيره جدا. مش عايز اقول ان كلها جت بسبب رحيل سيد عبد الحفيظ، بس كان في حاجات منها موجوده من قبل كده، ولكن كان رحيل سيد عبد الحفيظ هو القشه بقى اللي قسمت ظهر البعير. بمعنى ان كان في بعض المشاكل اللي انا من وجهه نظري برضو ناتجه عن فكره طول الوقت مدرسه اهل الثقه مش اهل الكفاءه. فبقى في ناس كتيره جدا جوه النادي وليهم كل الاحترام مننا لانهم كلهم كاشخاص لا غبار عليهم، ولكن هم محطوطين في مناصب ممكن انا من وجهه نظري مش دي المناصب الانسب ليهم. لجنه التخطيط ناس افاضل كلهم ومن قدامى الاهلي، لكن انا اصلا مش شايف ان لجنه التخطيط يبقى فيها ناس من اجيال قديمه قوي بعيده عن العمل العام في الكوره بقى لها اكتر من 10-15 سنه اجيبهم في لجنه التخطيط. بجيب مدير تعاقدات كامل الاحترام لشخصه، مش شايف ان ممكن تكون الحته دي ملعبه. بجيب مثلا حد سكاوتنج واقول له دلوقتي انت ماسك سكاوتنج وتعاقدات،
بجيب مدير رياضي او اجيب الاول حد مثلا زي كابتن محمد يوسف اقول له انت هتبقى مدير فني مؤقت، يقول لي لا انا حابب ابقى مدير رياضي عشان مدير فني مش عايز ابقى مؤقت. خلاص انت مدير رياضي. طب هو اصلا المدير الرياضي اللي قبله انت جبته بناء على ايه؟ يعني لما جيت نرجع رجعت محمد الكابتن محمد رمضان من غياب سنين طويله ولقيناه هو مدير رياضي بيأكت از مدير كوره، يعني هو في الاخر قاعد صح، قاعد كمدير على كوره. الدكة. طب هل انت جيت وراسم له ان هو يبقى مدير كوره؟ ما هو انت لو جاي وراسم له انه مدير كوره، لا حق ان انا اقول لك هو اشتغل مدير كوره اخر مره من امتى؟ من 20 سنه، من 20 ولا 25 سنه، وقت ما كان الاجيال غير الاجيال ومفيش سوشيال ميديا وكانتش. انت جبت يعني خدت منين الحته دي؟ ولو انت النهارده كنت هتسيبه يتفرغ لمنصب المدير الرياضي بعد ما قلت خلاص هتجيب مدير كوره يساعده، طب هو مشي ليه؟ طب كابتن محمد يوسف ايه الخبرات اللي عنده انه يبقى مدير رياضي؟ انه هو يبقى مدير رياضي. فانا بحاسس النهارده حته زي ما بما الذكر يذكر بقى، وانا قلت التعاقدات، فكره اداره السكاوتنج اللي هي بقى لنا سنين. هل الاهلي يليق بيه النهارده ان يعني اداره كامله بقى لها حوالي ما اعرفش كام سنه عمري ما حسيت لها بنتيجه ملموسه على ارض الواقع؟ يعني ما حدش يقول لي وسام ابو علي يا جماعه والله من السوشيال ميديا انا واحد من الناس اللي كنت عارفه من قبل ما يجي بسنه. ما حدش يقول لي سكاوتنج، وهو السكاوتنج ما اتعملش عشان خاطر ان الوكلاء تجيب اللعيب ايا كان هو مين واحنا مجرد نعمل الاحصاءات الرقميه. لا هو دي في ناس بتعملها صح. سكاوتنج يعني روح وابص. لا بالعكس، ده احنا عندنا الناس لما راحوا بصوا في نيجيريا وفي غانا وما اعرفش فين وجابوا لنا لعيبه اكاديميات ما حدش يسمع عنهم دلوقتي، بيلعبوا في الفرق في فريق القطاعات وواحد منهم مشي. يعني اللي هو لا مش ده اللي احنا عايزينه. انت النهارده اللائحه بتقول لك ليك 3 لعيبه تحت السن ما بتاخدش منهم ولا لعيب. صح. لا كميه اخطاء كتيره جدا. الملف الاجانب في حد ذاته في الاهلي اعدلك اخر سنتين هو النهارده الاهلي يا محمد ينفع تبقى طول الوقت اللائحه بتقول لك ليك 5 اجانب 4 منهم بيبقوا قاعدين على الدكه؟ يعني هل النهارده طبيعي ان ده مستوى الاجانب اللي يكون في الاهلي النهارده انت اصبح اللعيب المحلي أجمد. السوبر اصلا مش سهل انك تجيبه اصلا مش موجود. يعني هو مين اصلا بقى في الدوري المصري دلوقتي؟ هو كان ابراهيم عادل بره النهارده اللعيبه اللي عندك مين لعيب محلي سوبر غير ابراهيم عادل؟ هو كان ابراهيم عادل ومشي. وبعدين زمان اللعيب السوبر لو طلع في اي نادي هو هيروح الاهلي هيروح زمالك وانت فرصك اقوى بكتير. صح. حالتك الماديه مستقره اكتر واللعيبه بتميل للاهلي اكتر. دلوقتي بقى في معاك بيراميدز وعندك زد وعندك سيراميكا وعندك السوق الخليجي والبنك الاهلي. السوق الخليجي دلوقتي يا محمد، وكمان صعوبة الموضوع زادت اكتر، مش بس في ان السعودية وصندوق الاستثمار، لا فرق العملة النهاردة اصبح في بعض الدول الخليجية حتى اللي دورياتها مش قوية مجرد فرق العملة بيخلي النهاردة العقود بتاعتهم اللي ما كانتش مغرية كفاية للعيب المصري بقت النهاردة مغرية جدا. ممكن تلاقي لعيب زي حمدي فتحي هو امكانياته مع كامل احترامي للدوري القطري اكبر بكتير من يلعب هناك، بس خلاص هيرتاح ماديا وفرق فلوس رهيب 5 و6 اضعاف. صح. فالنهارده انت بقيت المربط الفرس في اللعيبه الاجانب. الناس ناسيه بس ان انت كنت فتره على طول في فرق يوم تقريبا الدولار كان ب 25. أيوة. يعني المليون ب 25 مليون جنيه مره واحده بقى المليون ب 50 جنيه واللعيب كده لسه بيحسبها بالمصري هيجي له هيضرب على طول في 50 أيوة ولا 47. فانت النهارده بص بقى لما تلاقي اخر السنين الاخيره بص انت اهدرت في الوقت اللي كان فيه عندك ازمه دولار. صح. ودايما انت كنت طول الوقت كمجلس اداره بتحاول توصل لي ان انت كل مشكلتك في ان السيوله الدولاريه وان هي ازمه موجوده في الدوله بشكل عام. تمام مش مختلف معاك، بس ما هو مين اللي اهدر ملايين في صفقات زي برونو سافيو انتوني مودست ميكيسوني بادجي لا انت جبت اجانب كتيره قوي احنا ما استفدناش منهم خالص. اللي هو يمكن بادجي ده استفدت منه وانت بتبيعه بس لكن قصدي انت النهارده رحت جبت اجانب كتيره جدا. دايما انا مش شايف انها مستوى تدعيمات اللي يليق بالاهلي. بالمناسبه هو حتى صفقات زي رضا سليم واشرف داري دفع فيها فلوس كتير وانت ما استفدتش منها. صح. رضا سليم ده جاب حوالي 2 مليون دولار. هو فين رضا سليم دلوقتي؟ في المغرب. اشرف داري وبدفع له مرتبه تقريبا. لا واشرف داري ما تجيش تقول لي اصل هو يعني انا مختلف معاك في حته اصل هو لعيب دولي وفي المغرب. هل هو مناسب ليك؟ هل انت اصلا بصيت على سجل الاصابات بتاعه اخر موسم؟ لا انا بقول لك واضح ان انا ما بصيتش. هل هو البروفايل اصلا المدرب بتاعك كان طالبه؟ فاللي هو واضح ان انا ما بصيتش. فعندك مشاكل عندك مشاكل كتيره قوي في الكوادر اللي بتدير الكوره. شركه الكوره اتغيرت واتشالت واتحطت
وكل شويه شركه ناس بيجي وناس بيمشوا وناس بيجوا وناس بيمشوا، مم. مدير رياضي ومدير كوره عمالين تبدل، لا محمد يوسف، لا محمد رمضان، لا طب نشوف محمد شوقي، لا مشينا محمد شوقي. فخليت عماد النحاس، تغييرات مش عارف وليد كتيره صلاح قوي. الدين. اخر سنه لكولر كلنا كنا بنبصم بالعشره ان انت كاداره اتاخرت. كنت المفروض تمشيه. الراجل خلاص باين ان هو ما عندوش حاجه جديده يقدمها، كل تفكيره انه عايز الوقت يعدي عشان يوصل لكاس العالم للانديه، عشان يبقى حاجه في تاريخه يختم بيها مشواره التدريبي. فضلت سايبه سنه كامله علشان واضح ان انت عايز تتجنب انك تدفع له الشرط الجزائي، وفي الاخر مشيته واكتشفنا ان انت ما كنتش حتى فاهم قوي في ابعاد الشرط الجزائي معاه، وكنت فاكر ان هو فاضل بس اخر شهر او 2 في عقد، طلع ان لا ده لسه في سنه تانية، واضطريت تقعد مع الراجل وتتفاوض، لا ناخد كام شهر. فانت في السنه دي بقى هي اللي وصلتنا لكل ده، يعني بعيدا بقى عن باللي احنا مشكله فيه سيد عبد دلوقتي الحفيظ بقى. ونسيت كمان خالد بيبو قبل في خالد بيبو صح، قبل محمد رمضان. صح. لا انت كمان سبت الفرقه اخر سنه كامله مع كولر، مع مدرب ما بيدهمش ولا اضافه فنيه، دي حقيقة. كل لعيب عايش بس على شويه مخزون من 2-3 اللي قبلها معاه، مخزون عمال بيقل، الفرقه عماله بتقع تماما، وانت في الاخر سايبها وسايب مدرب انت شايف. غير تقريبا اللعيبه كمان، بدون قطع كلامك في الحته دي، اللعيبه تقريبا في اخر سنه دي ما بقتش كمان بقى فيه الحب للكولر زي أيوة. الاول هم تقريبا يعني. اللعيبه يا محمد وصل لها ان الشغف بيروح من عنده، صح. خلاص مفيش شغف، هو الراجل قاعد بس عينه على كاس العالم للانديه. فانت شايف كيرف الفرقه بيقع، وشايف الراجل بيخش معاك في صدامات قويه جدا، كلها حرب بارده، انت ما بتلبلوش اللي هو عايزه، فهو بقى بيطبقها لك في شكل قرارات داخليه بقى. انت مش هتوقف قفشه، طب انا مش طب انا هستبعده. انت مش هتستبعد كهربا، طب انا مش هنزله. انت بتجدد لعلي معلول، طب انا مش هلعبه. صح. انت مش عايز تجيب لي مهاجم، طب انا هجيب انتوني موديست وهلاعبه غصب عنكم. انت بتجيب لي عمر الساعي بدل محمد علي بن رمضان، طب والله ما هلعب عمر الساعي. صح. يوسف ايمن لو هلعب ناقص لعيب مش هنزل يوسف ايمن، واخليه يشوط ضربه جزاء وهو عنده انت ارتجاج. شايف عند غير طبيعي، وما صح. بتاخدش شرطه جزاء كبير يا عم. ومش بس شرطه جزاء كبير، انت كمان مستني النتيجه، مش الفرقه لسه ما خسرتش بطوله، هو انا صح. لازم اخسر بطوله. فطبعا دي برضو حاجه من السلبيات. ويعني واكيد مش هعدي غير اما اعلق على ان انت برضو في وقت مهم جدا اتاخرت في تدعيم الفرقه بمدير فني قبل كاس العالم. زي ما في كل مره الاهلي بيمشي من عنده مدير فني، العالم كله المدير الفني يمشي بيبقى جاهز، تلاقي 3-4 ايام بيمضوا مع واحد تاني، الا الاهلي مدير الفني بيمشي من هنا قلتم يعني هنقعد بقى 3 شهور وتسيبنا احنا بقى ايه كل يوم بقى للصحفيين بقى اللي هو ايه اللايفات بقى بيلعبوا بيك بقى ده مين دخل في الصوره مين خرج من الصوره. في الاخر جبت لي مدرب اسمه ريبيرو، كل الاحترام للراجل، جايز يبقى كده يبقى مدرب ناجح، لكن الايام اثبتت ان هو شخصيه كشخصيه، ويعني كشخصيه ممكن ما يكونش المناسب، مش المناسب للاهلي خالص، ولا اللي يتحمل الضغوط اللي في الاهلي. وكشخصيه فنيه في الملعب مدرب عنده فكر منحاز ليه، ما عندوش اي نوع من المرونه، وده ما ينفعش مع الكوره في مصر بقى بشكل عام. فهو ولا شخصيه تدريبيه ولا شخصيه هو نفسيه تنفع مع الاهلي. وانت قبل كده برضو لبستني فتره في مدرب اسمه سواريش، وبالمناسبه انت اللي فشلته، يعني انت برضو ما احنا بنتكلم على سلبيات بقى، انت اللي فشلته. يعني هو كان يمكن ينجح، لكن انت قلت له احنا هنكمل دوري بفرقه كلها ناشئين. ولما الراجل طبعا لبس في الحيط، انت شوهت صوره سواريش ده. يعني حتى الفرقه اللي هو كان ماسكها سواريش ما كانتش مؤهله دلوقتي انها تكسب حاجه، مفيش فانت خليك كمل. هي اصلا الاسامي اللي كانت معاه ساعتها في حد منهم دلوقتي بذمتك حتى احنا شفناه في الفريق الاول تقريبا؟ يعني مفيش. يعني فرقه كله تقريبا مشي، كان احمد سيد غريب ومشي، مش عارف اصلا راح فين كمان. يعني هم كلهم زياد طارق مشي، كانت لعيبه كلها حتى مش مبشره. صح. يعني انت دلوقتي يعني غير اللعيبه اللي موجوده لسه هقول جيل 2005 دلوقتي عبد الله ومحمد رأفت في اسامي كتير مبشره وعمر سيد معوض. انت بنفسك فشلت التجربه بتاعته، فبالتالي اتحسب عليك مدرب فاشل، زي ما اتحسب عليك ريبيرو مدرب فاشل، زي ما لو هرجع ورا شويه هقول لك لاسارتي برضو كان مدرب فاشل. بس يعني في الاخر بس في لاسارتي انت خدت بالاسباب، يعني جبت مدرب لحد ما كان CV بتاعه ممكن ينجح يعني، وخدت الدوري كان حلو، كان جميل. لكن لا يعني خلاصه السلبيات اخر سنتين انا دايما بقول ما اعرفش ايه اللي ادى بينا لكده. يعني كنا مستقرين وبنكسب البطوله في النهائي قدام الوداد، لان هي مشاكل بدات من بعدها، برغم اننا خدنا بطوله افريقيا اللي بعدها اللي هي بتاعه 23 صح، والدنيا تمام والفرقه ماشيه كويس، وبدعم باهم لعيب في مصر امام عاشور. ليه كميه الهرجله اللي حصلت كتيره دي في كل المناصب او في كل الكيان اللي بيدير الكوره؟
فجاه مره واحده انا بقيت حاسس ان كل بقى شركه الكوره باداره التعاقدات بالسكاوتنج بالمدير الرياضي كلها، انا مش حاسس ان في حد بيساعد الفريق. انا مش انا يعني هيكله كبيره قوي على ان في الاخر تكون النتيجه التخبط اللي هو قال الا ان احنا رحنا كاس العالم للانديه بتدعيمات كلها جايه في الوقت الضايع. يعني ما حدش يقول لي في الاخر انا رحت لك جايب لك زيزو وتريزيجيه، اقول لك لا ثانيه واحده، انت اصلا جريت تجيب الناس دي كلها قبل كاس العالم عشان انت كان المفروض تدعم الفرقه في بعض المراكز صح. من السنه اللي قبلها، وانت تخاذلت سبتني. ده صفقه اسامه ابو علي، ده المهاجم الوحيد اللي انت عرفته تجيبه. صح. احنا كل ما نقول عايزين مهاجم بنقعد بالسنتين والثلاثه مش عارفين نجيب. صح. ولما بتجيب ما بتوفقش. فانت في الاخر حتى التدعيمات الكويسه اللي جبتها لي قبل كاس العالم كلهم راحوا اتعرفوا على بعض في امريكا، يعني هم ما لحقوش يعرفوا بعض في مصر. صح. ما عملوش ماتشات، ما عملوش فبالنسبه معسكر. لي اكبر السلبيات هي التخبط اللي حصل في اخر سنتين، زائد ازمه الانسحاب، ازمه مباراه الانسحاب. انا بشوف يمكن انها دي بالنسبه لي دي كانت يعني كانت انا كنت مساند جدا معاك جدا لاخر الخط ما دام انت خدت القرار. بس يعني انا شايف ان انت في الاخر خسرت 3 نقط ما لهمش لازمه، قدرتها بشكل غلط. يعني ممكن يعني الله اعلم، لان الكواليس فيها كتير، والكواليس فيها الله ما حدش عارف الموضوع الحقيقه ما هي فين. الكواليس كان فيها كتير، واحنا عارفين ان في اتفاقات كانت بتحصل وطاقم تحكيم جه يوميها بس انا كان قصدي انت من الاول حطيت العقده في المنشار ونزلت بيان قبل الحدث ب 24 ساعه وقلت يا اما يحصل يعني سيب براح، عايز تحكيم اجانب وتحط العقده في المنشار سيب 3-4 يعني مش انت عرفت الماتش قبلها ب5 ايام، خد القرار بدري شويه. ما تقولش يعني اطلب طلبات تانية غير ان انت يا اما شوف حكم اجنبي في خلال 24 ساعه واحنا في رمضان والساعه 11 بالليل البيان بينزل، يا اما يعني من الاخر. ولكن القدر اتدخل برضو في الاخر وكسبت الدوري. ولكن بالنسبه لي بشوف انها برضو واحده من السلبيات الكبيره اللي انا يعني انا مؤيد الاهلي في قراراته ومؤيد الاهلي في طلباته ومؤيد الاهلي في ازمه انه كان وعارف ان انت في الاخر الدنيا يعني لا وكنت لازم تنتفض عشان صح. انا كنت من اكتر الناس اللي بتقول ان فعلا كنت بشوف والله يعني انا ده رايي تقييمي كنت بحس ان الدوري موجه، كنت بدات استشعر ان الدوري موجه. انا كنتش عايز الاهلي يلعب ماتش في الزمالك بمحمود بسيوني بصراحه، عشان كده انا كنت مساند جدا والله العظيم لا بجد. انا قلتها هنا في البودكاست مع شادي ومحمود بسيوني ده توقف. ايوه حتى ما كانش حتى يعني ما كان اتوقف معلش. انا كنت مساند جدا للموضوع بس انا كنت عايز النتيجه بقى ان انا لا وكلنا شفنا بعدها ان فعلا الاداء التحكيمي في مباريات بيراميدز تحديدا بعد الازمه دي اختلف تمام. فاحنا مش مختلفين مع انك كان لازم تقوم وتنتفض صح. لكن بقول الطريقه اللي انت قدرت بيها مباراه الانسحاب اللي ادت في الاخر ان انا ما روحتش خالص دي، انا كنت من وجهه نظري في الاخر فاهم قصدي من وجهه نظري انا كنت شايف انها واحده من السلبيات فاهم اللي حصلت. انا هسالك اخر سؤال وهو سؤال دبل شويه. طبعا احنا السلبيات اللي احنا اتكلمنا فيها انا وتامر يا جماعه مش معناه ان احنا مع المجلس قلبا وقالبا، ولكن احنا بنتكلم في امور نتمنى ان هي نتفاداها في الفتره الجايه. بما ان انا مش معاه قلبا وقالبا انا مؤيد لكابتن محمود الخطيب يعني بقلبي وبدمي. اصل الناس لما الناس ساعات تشوفني لما بتكلم في حاجات زي دي طب وفي الاخر في الاخر عايزه طبعا وعلى يقين ان محدش هيعدل الكفه والمركب غيره طبعا. وعلى يقين ان كل الانجازات اللي حصلت ما كانتش هتحصل غير لو بحد زي كابتن محمود الخطيب طبعا. لكن ابقى انا يعني شخص مش موضوعي لو انا شفت بعيني سلبيات وما قلتهاش صح. لكن زي ما بقول السلبيات حاجة وكشف الحساب حاجة كشف الحساب لا نجاح ونجاح بتميز كمان مش نجاح يعني مش نجاح قليل 100%. عودة سيد عبد الحفيظ مع رحيل حسام غالي حسيت ان في تبديلة كده حصلت اللي هو يخرج حسام يخش سيد، اهم تبديل. هل الاهلي خسر حسام غالي؟ طبعا كده الاهلي كسبان سيد عبد الحفيظ. ده زي ما قال امبارح محمد الضماطي او ياسين منصور كمان اعتقد يعني قالوا كده ان ده مطلب جماهيري مظبوط. فده واحد خلاص ده احنا كده كلنا مستنيين سيد عبد الحفيظ. ولكن هل الاهلي خسر حسام غالي؟ لا وبالنسبه لي الاهلي كسب رحيل حسام غالي. انا عارف انه كلام هيزعل اللي بيحبوا حسام غالي يعني انا كنت واحد من الناس من اللي كنت بشوف ان حسام غالي كان ككاريزما كشخصيه كلام ده كله كتاريخ في النادي الاهلي والكلام ده كله انه في يوم من الايام يكون رئيس للنادي الاهلي. انا كنت بشوف كده ما يعني ممكن اكون ما اعرفش هي صح ولا غلط، هي وجهات نظر. بس انا زعلت طبعا من اللي عمله في الفتره الاخيره اول بودكاست اللي طلع فيه ده، زعلت اتضايقت. فشايف ان دي يعني ده اللي هو ربنا انقذ الموقف للنادي الاهلي او يعني زي نور بصيره الكابتن محمود الخطيب ان هو
انا هرجع سيد انا زي تاني. اي اهلاوي بحب حسام غالي اللاعب، مم. ولكن انا اصلا من الاول دي من الحاجات اللي انا كنت شويه مأخذ ليا، ان انا كنت مأخذ على كابتن محمود الخطيب. انا مم. كنت شايف ان حسام غالي معرفش هو ليه واخد وضع ومكانه، انا من وجهة نظري اقلق ان يتحط فيها حد زي حسام غالي. حسام غالي كامل الاحترام لشخصه، مم. ولكني بشوفه شخص مندفع. يعني اوكي. عبر تاريخه كله حتى كلاعب بشوف ان دايما حسام غالي مش سهل انه يتقبل الاختلاف، وهو حتى ضر نفسه وعطل نفسه في كاريره في حاجات كتير بسبب ده. يعني ده راجل كان وصل ان هو في التوب فورم بتاعه في الدوري الانجليزي، وبسبب ازمه هو اللي عملها لنفسه مشي من الدوري الانجليزي، وعمل مشكله قبل كده برضه في الدوري السعودي ومشي من مم. الدوري السعودي، وعمل لنفسه مشاكل قبل كده وهو جوه الاهلي واتشال منه شرط شرط الكابتن. القياده، وعمل مشاكل طول عمره برضه مع المنتخب، خلت حسام غالي ملوش تاريخ مع المنتخب. مم. والنهارده اتفقنا واختلفنا مع ازمته مع مدرب المنتخب والمدرب العام، المدير الفني والمدرب العام وقتها، واحنا كاهلاويه كنا ايه، كنا واخدين بنقول صف حسام غالي. ولكن في الاول وفي الاخر هو المدرب مدرب واللاعب لاعب، وانا مش طبيعي ان انا برضه اسمع ان بدايه الازمه ان كان في ماتش وحسام غالي قال للعيبه لا احنا لازم نهاجم مش هينفع ندافع كده. انا لو مدرب يعني قصدي كانت جزء من الازمه. ايوه ما انا أزمة عارف مباراة ان دي كانت نيجيريا جزء من غير الازمه، بس ازمته مع انا كابتن بالنسبه اسامه لي نبيه. انا فاهم. فلا هو طول عمره بشوفه دايما شخص حاد الطباع. حتى لما قبل كده يعني مسك او يعني كان واخد منصب جوه النادي، كل الناس عارفه ان هو ما تقبلش فكره وجود هيثم عرابي كمدير تعاقدات. سيبك بقى من السرديه اللي بتتقال ولا ده اقتحم المجلس، لما ماليش دعوه. بس حسام غالي لما بيحصل وضع هو ما بيتقبلوش هو بيرفض الاختلاف تماما. انا عارف ان في حد ممكن يسمع الكلام ده فممكن يقول لك لا ما هو ما بيقبلش الغلط، ما هو هو دايما واقف مع الحق، فبالتالي الحق بيبقى ساعات كتير انت لازم تخش في حروب عشان انا الحته دي عارف ايه بحسها ايه، هي منطقه شائكه كده شويه. الناس ساعات بتستخدمها عشان تبقى حق يراد به باطل. بمعنى ايه؟ انت النهارده انا ممكن اقول لك يا محمد مثلا انت دخلت في 15 مشكله مثلا مع ناس زمايلك في الشغل، فانت تيجي تقعد معايا تحاول تثبت لي ان في ال15 مشكله انت اللي على حق وان كنت انت الصح. تمام. طبعا بعيدا عن ان انت هتفضل الحقيقه من وجهه نظرك حاجه والحقيقه المطلقه حاجه تانية، بس انا هفترض كده فعلا. لا هو انا شطاره محمد بالنسبه لي لما احطه في مكان اداري ان من ال15 مشكله دول هو كان يقدر يتلافى مثلا 9 منهم او 10 منهم. انت كنت ممكن اصلا من الاول ما توصلناش للمشكله دي، ما تجيش في كل مره تقول لي ان اصل في كل مره انا اللي كنت صح. لا انت دايما بتساعد ان يحصل المشكله، وتيجي بعد كده تقول لي اصل انا بقى كنت بدافع عن الحق. فعشان كتير قوي وده اللي حسام غالي حسيته حاول يلمح له في البودكاست، وان انا مدرسه كابتن صالح سليم، وان الدفاع عن الحق، وان لما بيبقى في حد على حق هو بيسبورته والكلام ده كله. انا حتى يعني استغربت اصلا هو كابتن حسام غالي بيستشهد بالمايسترو صالح سليم. المايسترو صالح سليم اتوفى وكابتن حسام غالي حتى كان عنده 20 سنه. يعني ده حتى انت وقتها يعني هو، وعلى فكره الناس كلها عارفه يعني المايسترو صالح سليم في اخر فتره ليه كان معظم الوقت كمان كان بيدير النادي من بره مصر، عشان هو صح. كان في رحله علاج، وكان كابتن حسن حمدي هو اللي بيدير النادي. يعني الراجل كان في البيك بتاعه في ادارته بالعنفوان اللي انت بتحكيه ده، كان مثلا وانت عندك 14 15 سنه. طب انت بتحكي يعني السرديه حتى اللي انت بتحكي بيها اللي انت بتقول ان انا من مدرسه كابتن صالح سليم، يعني مش قصدي حاجه، هي كلام مرسل بقى لانه اكيد حد نقله لك. انت حد نقل لك انت ما عشتوش يعني كاداره. ولكن في الاول وفي الاخر صدقني لو قلت لك ان انا اقل مشكله ليا معاك كانت البودكاست، تخيل بقى لو قلت لك انا مشكلتي الاكبر مع حسام غالي هو انا النهارده ينفع تبقى انا وانا عضو جمعيه عموميه واديتك صوتي، ومش بس انت خدت صوتي، انت خدت اعلى اصوات في اخر انتخابات. وحسام غالي الناس النهارده تعرف انه تقريبا بقاله سنه او اكتر من سنه مش موجود، ما بيحضرش الاجتماعات. طب هو النهارده لما كنا انا حد الناس انتخبتني وانا لاسباب ان انا مختلف مع باقي الاداره ما بحضرش الاجتماعات او ان انا مش موجود جوه النادي، طب انا من وجهه نظري طب ما دي كده خيانه للجمعيه العموميه للناس اللي ادتني صوتها. انا دي مشكلتي الاساسيه معاك النهارده. حتى لو في خلافات داخليه، هل كان يليق النهارده بان حسام غالي اللي هو تاني حد بيدير ملف الكوره في الاهلي بعد كابتن محمود الخطيب ما يحضرش احتفاليه القلعه الحمراء اللي هي اللي اتعملت في الاقصر؟ هل النهارده تاني ممثل للكوره جوه النادي ما يبقاش موجود؟ فلو كانت الناس النهارده حتى مش عارفه بان في خلافات جوه، خلي بالك الحفله دي كانت احد الحاجات اللي بروزت ان ده في ازمه بقى، ده حسام غالي ما جاش طبعا. فانا مشكلتي معاه من الاساس ان انا
شغال ما جاش كل حاجه تقريبا. انا مختلف، فانا صوتي او صوتي مش مسموع، او ان اللي انا عايزه ما بيحصلش، فلا يبقى انا هاخد جنب وهقول بعد كده ان اللي انا كنت عايزه هو الحق، واللي الناس اللي بتعوزه ده عشان تكالب على مناصب. لا لا لا، انت كده بتقول الحقيقه من وجهه نظرك. وفي الاول وفي الاخر الاهلي، احنا كنا لسه بنستشهد بمثل لما العمري فاروق دخل المجلس وهو بره القايمه، ما مؤكد انه ما كانش مرضي عنه ساعتها، يعني مؤكد الكابتن طبعا. حسن حمدي والناس عارفه كده كويس طبعا. وكان بيتقال على فكره ساعتها، كان بيتقال عادي جدا، وان العمري فاروق ما بيرقصش بعثات الفرق اللي بتسافر، كان بيتقال حاجات كان بيحضر الاجتماعات عادي جدا. ما سمعنا انه تمرد ولا خالص. عمل مشكله ولا خناقه خالص. ولا طلع انتقد وهو لسه جوه المجلس. لا يعني لو هتقول لي مش عايز اعمل ان انا كان عندي نظره من بعيد، كل واحد فينا ممكن يبقى عنده نظره وتقلش وتضرب، بس انا كنت من الاول شايف ان ماشي ما عنديش مشكله ان اي حد الناس ياخد فرصه لكن كنت بشوف ان كابتن محمود الخطيب مديله فرصه اكبر بكتير حتى من حجم خبرته. يعني هو كان في الاخر ما فيش حد مسؤول عن ملف الكوره غيره هو وكابتن محمود الخطيب نفسه. فانا كنت شايف ان ده كان زياده على حسام غالي. فوجود سيد عبد الحفيظ هو الانقاذ دلوقتي لملف الكوره، هو الانقاذ لملف الكوره. وكابتن محمود الخطيب قال حتى في الندوات الانتخابيه اللي فاتت قال انا خلاص ما عدتش اقدر، وهو مش مطلوب منه حتى لو كان بكامل صحته، وطبعا بندعي له كلنا يا رب دايما يبقى في احسن صحه، انه يكون هو بيتابع ملف الكوره في الداي تو داي او في اللي هو المتابعه اليوميه. رئيس النادي طبعا ألجأ له في مواقف معينه، ولما يكون رئيس النادي بحجم بيبو طبعا هو سبورت غير طبيعي. حتى ده اللعيبه بس لما بتشوفوا معاه على الطياره بيبقوا عايزين يتشقلبوا في السفريه. صح. ده حاجه، وبين انه يبقى كل يوم بيضطر يدخل في ملفات، ولا التدعيمات، لا اللعيبه، لا اللائحه الداخليه، لا تعديل العقود، لا كذا. انا لا اثق في ان في حد يقدر يعمل ده قد سيد عبد الحفيظ. طبعا. اخر حاجه وتقول لي او لا، مجلس كابتن محمود الخطيب هو الانجح في تاريخ النادي الاهلي، ولا لا؟ قلتها قبل كده مع شادي قلتها قبل كده ولا ما شفتهاش؟ والله قلتها قبل كده. قلت مجلس الخطيب حتى مقارنة بمجلس حسن حمدي، ومش بس عشان خاطر الأرقام والإنجازات وعدد بطولات، بس قلت حتى عشان الظروف والصعوبات اللي في كل حاجة، سواء في الرياضة أو في حياتنا كلها في السنين دي، وفي المتطلبات المالية وفي سعر العملة والجنيه، كل الظروف. وطبعا اهم من كل ده السوشيال ميديا. طبعا. بشوف ان مجلس محمود الخطيب تتفق او تختلف على حاجات كتير، على سياسات، واحنا قلنا سلبيات كتيره قوي في وسط الحلقه، لكن طبعا بالنسبه لي هو الانجح بمسافه. يعني مش اقول بمسافه، طبعا مجلس حسن حمدي هو المركز الثاني، بس هو طبعا هو مجلس الخطيب هو المجلس الانجح في تاريخ الاهلي. تمام. انبسطت جدا بالحلقه معاك، واتمنى نكون يعني قدرنا نسرد كتير عن التاريخ، عن كواليس انتخابات الاهلي، عن حاجات في تاريخ النادي الاهلي. ان شاء الله المره الجايه بقى نتكلم في حدث انا اللي والله مبسوط جدا جدا. وانا جيت النهارده في يوم مميز كمان، جيت في يوم عيد ميلادي النهارده، قضيته معاك. كل سنه وانت طيب يا باشمهندس تامر. فانا جيت النهارده عملت احتفال مختلف بيه في جاسوس الملعب لتخطيط انتخابات النادي الاهلي. احتفال غريب شويه، ولكن انا سعيد بيه جدا يعني. لا والله انا بجد بتبسط قوي كل ما بقعد معاك وكل ما بشوفك، سواء قدام كاميرا او ورا كاميرا يعني، او احنا في الاستاد. ان شاء الله المره الجايه نبقى في الاستاد مع بعض. مش عارف هنكون فين اول مباراه بقى مش عارف هنبقى فين. نتكلم على يوست اوروب في مره اكيد بقى اكيد، بس يبان معانا بس الاول هو هيعمل ايه. ان شاء الله شرفتني ونورتني، وان شاء الله نتقابل قريب تاني في حلقه جديده وموضوع جديد. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، ونكون قدرنا نغطي موضوع انتخابات النادي الاهلي. المره الجايه ان شاء الله نتكلم في يكون بان لنا كام ماتش للاهلي كده، نفهم الدنيا ماشيه ايه، كام ماتش للزمالك نشوف الدنيا فيها ايه برضو، ما قبل السوبر المصري اللي هيتلعب في الامارات ان شاء الله خلاص يوم 5/11، بدايته 6/11 معلش 6/11 لحد يوم 9/11. استنوني وحلقه جديده وضيف جديد استنوني وحلقة جديدة وضيف جديد في بودكاست جاسوس الملعب. مع السلامة.